وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم، واخشى الدسائس من جوع ومن شباع، فربما خماصات شر من التخم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أرقت أبواب تضلطي فتنها بيوم الحزن خسكون. حقيقة الله ضد الله دائم صدقك رجل خيالي. Rak alda gohecheo Allah astasa insan kin hiqoleo aqila sha'i حقيقي هجوجو هابون عبادتات نتيجة ليتيك أنا عن رغسي عيد الغفلة كت أعولي دوس دول أيقاني أهل سنة وقو حقا نخورا حديثات أبو الله القروق آيان إزدسان وتأثي بدعبو قلال أبو بكر عمر عثمان قن علي الجنة ثرخ الجد بسرال خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزا نخري ثرى أصحاب زبيقي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلامي هدى الأمات هل أهل سنة نخري ثرزي وقاقو إمامجي إذ مذهبجي الله أستيئني بحقا نخبقو ابن خطو لزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسخوكين وغلب يرى هجوني يرغي القوة لدور كدرت لزي كوميك هابو لجيه لدو أهلو دوخ يرغني طول فوقها أزجي أما هي صنو لبكوت مطلوريب فالز ما تلجوني جين بيرغو يرى جيرغو شاية تلقي سبثون كوليب سير صولو كثول أهلك كراب الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبزدي خوتين بخراب خالدا بيتوكي شكا جبوغو أما شايخ سبيرك أثيروتلي رابط أتكي هابون هزدا أسكوشي الوسيط أثوكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله لا مطلوب طريقة كنوخ طوري طول دليل شاره جيبشي چرخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيچوني حتى أزد قليب دنيا عاشق ثلا أورق سوق أهل سنة تثل عارفون زوق علم جيل شلا إزوك اللسان أدب جيمال ثلا ديد أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خديزي حلق بيچونيجي خوجيت أقبوكونا رحمن استخون رطل رالغو صدق وقيني ويلان ريثي فيه ازلخون هابي زيلان
هنر عيشونيجي قاسكي بوكونا قوم الدا تشبه هبرا إنسان هزوك إن الدارك إتبجولا روتلون هيلجي ريخصون عطار مجلس عشال ديش وزيعان نورك وغولا نكوتلان صد عدينة أدرج دونيب توقو حازرنا البركة تصولا كي عريق صنيقي خبره إنا هطائف يثول دي خيرتي هلقون صدقتني جوجع شوانيقي شيبو أرغل هجوهي قانيركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقابوك ونيلن بوكون أبي الله استيتلو رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جواتدال خالو صلاة سلام أورقستي إسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي الدخاد ودهب شكرها بزين شرم دالا يثلو بسين الدثون بهت أدعنا بمعدار سيزين مقصود بوكيل جوهر بخيزي داغيست قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع وخلال حضور جمعية تكون هب للكلام كير العاتف الله عين بزشواني علم خازي فرح الله أسقوك سنها بنيكي شوني بستان الإقليم ورغل أساؤنا مسكن بخدال إخسبزوا إسلامثوا أصل صنرال إرشادثوا أهل دوثي ملغو إجازة يثوا كل دخو دبوكين كي نزدقوا ثلا روح زو إميد دور إذنو قوهج شيخ استسا شيطان قودن دثيت أسابي شلا دور خاتيت لن إنشب إجازة يلدي لما قيث لرو عقل بقلاز دوسا قابل هوات الفرث جسي في سائر شد في اختيار شوليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوص صول وقر مرشد صول صبر أيوبيل ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات النور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منيرجه وهو قرن يثول هيقيل الدتلولب جواب الضغار جاهل عالم ثولب علم بطلا بسنها باللدي إشكاب الخليب راعوا معنا يزدان خنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قجل أستار قتل وخجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أنزكوني إخوات شنثل معروق شباز شكايات هبولي وهدي الأمة أدم دور تونيزي عاجز ثانيقي زيارة ثلاثي بطل بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب
أساسها من دير خطا يلدا آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى بشرا خير من فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي أيها المشتاق لا تنمي هذه أنوار ذي سلمي عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر أنقذ الدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل
سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي قمرون قمرون قمر قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا
تأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له. سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان. سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان. في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان. قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصفه لساني. هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان. والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان. هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان. والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان. وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان. والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني. وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن. والكل من بعد الممات مردهم نحو الإله الواحد ديان. الحمد لله الحمد هبوناني طوغما حميدا چور خطر شتونيل رب العالمين سنها بيدا سماوي بلطفو تدرشتونيل الرحمن الرحيم حلي هبوني قرح رحمن سوي رحمة الطولي إياك نعبد عبادة دوي في باقيها بيان هارجاناني دوي حاجات بالي ودنقي وقيلان رحمنا سجواد يهبولي اهدنا بترهان جتوريتيان بتراب نخدقيت طلب هبوني دون هدي وقلا رحمة ديشان رحمة نخدا مطوي طولي وريبو سمشكي كاكي لبدولا دينه چلري سارا بطبطولارين ورمونغو كوغي هبدوني الله هاني بغو هبگيتون ملقوقونين
بيك زيرو تلقى بصورة رب مصرو إثلحي سبها بوريت الداراي قوته القلب أقبو خيل بتشو شوح ويثونا قوت سيبي زبير منجاني ويقولي وراتو قيداثو حسابها بنهاري دوسا من نبي دوسا خيب الثليق وقرب رسول فكرها بنويقاتا ما خب بصنو حدودا قلقبان بصنو وقيدا شر خالدا جمولي برخ جيبيكا وراحة الضات لجول بمخاف منكرنا كي رسولك الله خيقي ردلت آدي وخون حلط دين دال محشر الدي خقون ونمثيقي حلط دات سويتون هابول بمخاف حلط جاوب خيزي كل بثيقي هابورا جيباشون رقونا قو مناهل راشولي سيرت قوچنگي دوي قوشارا بوتو شطر خلاقو ساديرا بيجي في عمل صليل شانجي قلبو بي مسكين دوداتات مقروط لي شرط إيدا طالب إبدودا شانجي جاوبو دودا سنبوسي ديس أبلحتو يثو بيكي لبدودا بيتر أحو لبقوه هنجيقو أحي ناخا أحو ندوي فايدا كيلارو متر بوكون اللي جاقاقو أرغي عيدي عرب سفر كزيت القورين أني شالقي رجل قوقيني كاني خوك شاب بچينا دربت إرالدي أوهن أحن بشايف حرب حكيل رحمن استرعون قرح الهابيزي أستغفر الله توبوكي هابي أبوشين الدسارك جيفش مثون شيطان خلدا أن عمر يان عذر باشك ثايبت إلها نسدا عمل كشتاني جيم توبوغين أساسوها إلى هاربي چستا ورسون دوسا درقو أعزاء كوشا أعمال زدا كوتا يلدسا كوشا أعمال زدا روح ثرب شيخ كي غيزيدو يقول زحمة لبين كيك ألاز داهيقون هابي تربية مفصل دا بوجوغي هالغ ثوليين حين قرابك ألداكو ميكاثيشي عن جيقو حدوري تخطي زيقورين محشر ألدا شفيع حاجة ثوليين أحيط أمي مسكين أهل الله هزدي محشر ألدا شفيع حاجة ثوليين أحيط أمي مسكين أهل الله هزدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحبابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام
سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصفي الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام مناها عميرة وعبادتها دوديرت لبوغ وسبيشا سلاغ دو خيزي يراتت وجعوني وقين وسيلة رشتادي يا حبيب الله حرم الدبوغ بعشق سنوشوغو سفر بو خوشانين دور مدين الدي دير آدبت يالدات أساقي شهون هاوي حبيب قابل فقير ومسكين أقودون الألداد الغمر بخون هداية النور كراندي شويتشيو كركن خلفاء أز أسكو سانيجي إزمن شق خديزي هنرجي عيشيو علو خان بعمر عخودا أراو علم صالو ليشل نختا خود أراو دور وارث زبازل أمر طوبليو أها قروح الهابي حشار وديداك حسادا زوجور زشخشوق ربراك رحمن سدي أحي سخابيلان استاقي ديداقيت أساقي شهون تريد ين أحي يا حبيب الله تشافعة الديك وصنرا شرال شروقوري توقي يا رسول الله رحمة سنوي تارا وخلقات الله هدي هويد نقعاك الله دور إرسي لزود دور محرب بكي دلري سنؤون ريل رخايا الله برازدا دي ساشي بليب دور موسى الله يالدانك بشدال شمسون شاف الله رب شرخ الله فايد شيب دوسات أدحث رب حرام شورات أسكيلي تشجوغو مخونو طولب كوز مجاني وقدار ومدينة يسول أدبها بزيقي هنرغو عجو الجانات الآخر لك أكبازي شفدال شكروها بزيقي سنغو
تيجو شيع قلوب جلز فيدا بوسوليب مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق الدي شرب در فيز شلار بركات وكيعي لريش عشقني كرسك وغارب در باقول نور بصيرتك خايت بكل بهجو بكيت قومة قبلها بوليب قصار بأهو يثشت نريكني شفاعة هريزي در حبيب سوق حسد قن شرازي شعزابي الله يسول روز بيكن معوتين كارال عيون زدر خلت أساء نقيقي أدي خارياتي سفر بوكيني سبب القريق مردت أبقي قرآن حادث الدابي سنبا شرال شابو الجنات الرخل بسرال أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت نور نشكو شن توقي نجر بركة الدخل سقها بوليل الفقير نجر حلق باله بشاس الرسول ست أدرسي جوني أساتو هيلا حريك يسكو عسيان في سقويات الله تثرق النيج سقويات مختار دخيش رقيد درقوه دلاس إيها بدارويان هرارب أحيبي يا صاحب الهار بطول بشنات الخز إطلقان رقيل نشقاتل رخيزي مهدي ويشيان يا مظهر الإسلام فتيح البلدان دساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرق أصحاب جنب وقراب جنات البقيع عن صفتها براب رسول الله سلرقات الله الجيجان الروح قدر سكراب قرآن سال الله قزمو يتشعر وزنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكرال بخوغي جوجح مؤمن زابزدا الله باقعات الحمد هارون إذو خير جار الزائرين زيارة قبول بركة قشون بشبشين تيزي توفيقها بقي وحشية سجورة عجيق وصول أحودات قوية قشار وأسد سيد شهداء حمزات البركات أحد بكرازي رزقي تلتقي قرآن حادث دا حقوقي قدون قلوش قصانة قشيقي قعود خباقي عضاش مردقي طبان أهل ما دها لخرشتنا براب أغندون للدات ستيبي تراوى أسائي الهجر بركة كرام بركة الله بن رجال الهضال هرشام الإمام دساقي قبول آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت روتيدا فاطمة تقنا بدربوكيني عائشة ثنا بوسط أميزي تدويجيزي أبو بيتشا سوراسو سوچاقو قويتا بدرگي أوتون وصديقان إلى خير يا حبيب وشراه دخشنا دومالك ومات جيوجاني وثلوهيني فربان بوغيشان فاطمة يقنا نزيق قاتي مجاني وثلوهيني فربان هجيلا دودك أثالي دوخ حبيب
بتر تو زحمت رسول گیلا حبیزی سخانا عزرائیل سول جانب اینگی دوست سنی چون جانب اینگی دوست سنی چون نقگو سینی بیچستحیقون حبیب سیقنا فاطمتی أبشر دور ودرياس عيسينا وقرقر هو وشوقين إمني ثقي ما كما دين الله بجوي خيجي ما كما دين الله بجوي خيجي بيخي زير اطلقا تصوبوغو جيوجاني وثوهي زي فرما بوغيشان جيوجاني وثوهي زي فرما بوغيشان هلي خاهي ودلياس دوم الكومات عدد رقوي كدا قوشيجيو عدد رقوي كدا قوشيجيو شوغو رقو ساقوتي وثوهيجيو والبعد زارو ثمرة شوني ثمر بيستهرون والبرة شوني خزبي مركولي وخوب العصولي زنبي جنتولي ودوم لكون موت بيشانتي رقوي رزيوغو السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام يا ملاكمات دي روح بوسيزيش مودي خواجارا دوي بوت لناني روح كي بوسيلا دوي بوت لجوني زيارة أخي دير هدو جبرائيل كي بخوتارا هدي قرقدولاك يا القروكون هدي قرقدولاك يا القروكون وجودات شغيلة جبرائيل مالك السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام هدو جبرائيل فانا يا دنيا هالمونيثو أسكوات لاري هالموكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغيل روخيل دي الله استسابو جبتاني ميتلوغو الجنجي رهرهروغو الجنال داروغيل حرو عزابي الجنال داروغيل حرو عزابي رالله شروغو متشياثوخ أطلقو زلصورا الملائك زابي مخلهار ورغو متشياثوخ إبرو جبرائيل دي بوغي روخي دير أمة الثسي روخي شيبوغي دي أور البوغي دير أمة بوغو عقوبة قريشي بخيل آمون عقوبة قريشي بخيل آمون سيرة سلطة دارة آمون مونجي دور أمتك تسيري تشوغو صغيرو صوازي الجنه جيلا حاجي إذنو بوغود بروح بوسيزي سيجيت أدثوهنا دوم لكومات كاردي روح شيدات شايهجي أبون خيرال تيريت أنا رسعودانا هادي عن ساقيش خادر أمة تشود تسروح بسليب يا ملك الموت دير أمة تلدسا روح سطوعثي ابتدي ليلة يا دير بترهان رسول فشمنا بشيطان بو خراب شيطان ثنختا وريك
خدوگی هب رسول فشمنا به شیطان بو خراب شیطان اصل نختا اوری خدوگی سوسردو يا فاطمة تبصني قنيك أنا حسن قن حسيني دا هرطيت لي جنيك أنا من سوي وجهنا شيت لي جولي فاطمة قاسر زمن سردوين متر رزمن قبوقين رزمن ثوع خادو صادر روح بوسي زبوقين قونو چوري چد بيجي ريت الچوري چ خباتي قادي رسول رخاتان قاچن حدر قويكا هيدين سيبقيت امون فاطمة يرجاني لا حسن قن حسيني دا هرط لي قوياتاني لا انطول ببقى جو حلقي سنبوغو چرخو ستارك اون ببوغو ارهي ببوغ بهين الراتا اما حسن قن حسين ررچي زاري زيكويچو كارن ديه لقي قانا قوشن ررچي زارونا واقع حسن وحسين نجئي من احيزي مجقيت ثوريقي قلعا يا ثوريقي شا حجرة دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجقيت ثراني لا قلعا يا ثرشاني لا حجرة دوقي أني لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد دام تادي رقويقي منويثا أحسيرت أنا بابي قريع وقو سيقي سبي ثنبوقي ختم سيدي القرآن تدق قالت لكون علي تادي وقانا خيخلي هابون في ملقو رقويجي قوقانا محثه إنسي شب شدة الهرز شب شاي زيد قاري عراقه يلدا وكرب سويد أحلاري ودر قوي أحانين علي قاري سختنا فاتمتي قوالهون من رقوي أحنا سوها علي متأسى دي قطع بوغو قج علي قو علي تنقوت يخيني زمان شنبوغو علي بيت إرهانا حكمو شنبوغو تادي علي حبيب الله خو خدو وحي قريش دونارين شيد سدودا بسراب هبي سراب شدودا نوثي ثرئي من سيد سلطان سوي وجانا قاجان حضور يكايان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر قاجيلا نثر قاثو أهلو عرصن بوغي لنكيزي روزمانجي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقوهابي روزمان بانخادو علي دوسا يقي زيكولين دوسا قو شوري علي دوسا قو يقي علي باقي عاشل راتلدا الجان الأهل يلدا تادي وخانا علي روزمان الدي قوقانا شاخو لاغو بير لغون اهدي لاغو كيرنغون كودوري عيش القيتلون سيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسقوري ثيمال قنروك آيلان أولا قل ديريتانا نجرى
سندين أبون سوده بمخل داسا أولا قلدا جيروكون روقوريت أدروسنا بيثل برزل كان سابي يقنت لي جنياتنا شوف الخيري إبيل بابا يلنا أبونا إبيل نزي قردنا يا كاثل إبيل يا شور إبيل كي الغوري كيرانا مجقي تلدي جانيري وخدد منتادي وشدد رقوي كاثليه جبابا شبك رب إبلاسي إبعالي دا أبو ليب أبو بكر درعون صدق أبو بكر خادو ويسانا عودي لقو صحاب الخادر راجانا خنتنتو ينياتنا حبيب صلفات إيمات واسيات الدارقون قوتيت بيزهابون جنسا قوشور قاجان باقي شلرات للدا ما در برزل كنثيان درهانا شلبوت آيان ما در خيري يو إيمين درقو يا سنيهانا مختار صلخبثان خيري الخير الرجون يا شن أنا حبيباس جني درقو برزل كنثي ويدن هالي كونيش ويدن هالي قوشوليش يهدا دادن تادي فيما لزدي أسكوي شيرق هيج برقب درق غولارو درقاري ثيش بدرياس شيمون پشمن قويقي صداه بمخلدسان هلقي هانير راجونين بيت إرهانا سلقادار سيدي قد آدي شولين دون قارد هجودادا قارد قوتانا عالي دون پشمن هجودادا پشمن قوتانا ثيمال حبيب سل زهرائيل خوبا ثبرك غولاريب حسبها بخامسكين درقو شرخا ثلدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كينا زوغورك التي أهرازي هويزين رجال والله رسول قرحني في قشوزي شرعثون خصوني زي سقبخوني في حلطي حبيب خيزوني خالق تاساثهنين هارون آرام نهال شريط ألبها بزين تادر خون قياد رخار لثون ركيني أستغفر الله تبو تنا الله نجسا تيان أمروها برا كينا القوقيت بشتبي هاري لا رابط إرهان أساسوها نجدا دور شرع ثو حكم بي حقيثو للعملات منصوك إنسانيكي سالاري البن خدني سكسيسون بعد الهاري هاروشين المنهال هابورام عمل بيخون عذابوك إنسانيكي عسي ثاني دودينيش
قرح الله نجدا كاكو ضعيف تلارو زكا سحطو بيت إله تدرق الحقوق زول حسابات صدها بلا حرمات مطلع بطخي نفس تلارو تابو يلا دادا إرفون دودي روسون ركينا هرسي ما تشبطون جحتا إبليس نخجلا جحتا يهاوى مرخون هاري لا دودي أمان هدايات ألمهون أها يسلي أحلا حق دور رسول أسدي صلاة عمر بيت إله سنة كل بصون كراهة برخلا كاملة بإيمان جشون إسلام قدوها بلا قدمونا وزدخون خوال قوها بلا رو خالي الفكر بچوغو چوبو رقتل رو يا ربي نجر الله أحبو دخون أحمد الأمة شيء أرغل بها بيان بلاها التصرصون أدي رحمة ريشان طه روحا شعلا قرح التيكونها بيان حب أخي زمن أشوط زعيفاني جروحات جوجا حاشوط صدسا صندو ثابت إرهاد دور صبا شوعت إشي عرخي هيجي بوغيشول هالمغ هيجي رقاشول خواري شيطا سابوسي طوغو مؤمن زبازول ركشي إيمان جيتون الله منان أحولي حك القوت إزتوغي أحمد مدد شولي درجة بقريتلون روح بصولي ساعتات سعادتنا سبها بي طابو يا شوره خان خوارد هاروغ الله آخر زمان يشوط علامات تبوغيت طابو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهان يا ربي نشر الله أحب قدود خون أحمد الأمة شيء أرغل بها هبيان بلاها التأسن رسون تادي رحمات الريشان أهل روحا شعلا قرح لسيكون هبيان حب آخر زمان شولا زعيف النيشر روحال جوجا حاشون صدسا صندو ثابت إرهان دور صبا شول عاتيشي عرقي هيجي ببوغي شول هالمغ هيجي روقا شول خواري شيتا سنبوسي طلقو مؤمن سابازول بكيشي إيمان جيتون الله منان أحولي حوك القوتي زيتوغي أحمد قندان ديشولي درجة بقريتون روح بوصولي ساعتاش سعادتنا
سبها بي توبو يا شول راهقان خواردها روقي الله آخر زمانا يا شول علامة تنبوقين توبو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها بترهان الله رسول هاولا بصردو حال باچونو بوگین راچا برتاتل هیو جندت هاوراب رابع الأوال تادعونو تونو بوگین تادرا خايا تولغو سوازو سيد هاورو سرد دامات لشون نتل جلارو ملايك زابازول awa fala rugel awa fala harulel qasero sabak heurech solev majlis quadule be ahlu hanirgiru ginhel rikhi chonigil hesul adabalada حرمة الداشون حبيب رازي ثاني هيوغي واجوني هيسو أصحاب زابي هلي روحانية حبيب سويت أموت أدراجوني أدعانا والله بالله نفيداو حضور ودار خسيه ويسو حبيب ناقه لراجاني نيشلالدو روخ القون شوق ودا أحن زمابي هسو سيارة زول سورو شولاري سونو دراك أغونو تشيليل هم مجلس ودا هسو سونات تارو منكر الأمل هاوبو هابونو واجا هم مجلس ودا متر محشار ودا دوبهرا سودا قاري يارا طادي قاي هسو كوثرات لو فيدك وثورس في داهلنا أحد وينيجي روح الله بارخشون شرخ الله قروحون حبيب رخصول الثول لاققنا تشوقي حبرك دودا حيقون خلق ثقنيتشو هوت سنو أحوليس حالي كاكيتي تالله رسول الله نجدو قربان قابل هاري هنجي نجدو رهالوشو صلاة بيت واتساب هوتها يستي ألقو على مشي رحمة نوغيو صلاة سلامتكي أورقستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا صلاة سلامتكي أورقستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا عالم جندي الله بجار ورسول وخزي هاويزي هارنيات آدم ويجين البي نور الرجال كيني ويجار ولي هاري فكرامي وهب الأمينة الأره سقادي من
in bitine dan de tonrogin khir Allah ala maghzabi hel ashab zabi صدق رچون واجا يا رسول الله دور معجزات azul tarih gitsalun iman şuatize ganade tonrogin Siddiq Abu Bakar sagun vaçaya naharullah ya Resulullah durma oledi gitsalum kurmala çoçize kidaday şelilan urkunru geniş hatta bil vas'umar sevegun vaçaya naharullah ya Resulullah duda sana rohiyat munhaviyatul bitsenha bizeniş dande tonrugel durgo kheri yodort عفان العثمان كعيسى قنواجا يا رسول الله خيبرات الكاو كيرات الهارا دوت ساقوز الفقار كودو بيتورا أبو طالب الواس علي صدقكم واجايا نهار الله يا رسول الله درغو يسبات ليل براز النور خيري يا زهرائيل حسرة الخمال حسن قيم حسين وقار الوصال القيك وشون توقي يا رسول الله دور حيت شرفل جوارا خنوشولل دور دين تونولاغو صدرك أنتارال طلحة خليل الله دوزو بايقي القيك وشون توقي يا رسول الله دور مولد صاليزي دانا دي ترازو حلقة يلا دهرتلو منوك إنيلام دوت ساقو أبو راب دور راعي خداو خوش كلديك شراو يا رسول الله دوت ساقو أبو راب دور راعي خداو خوش كلديك شراو يا رسول الله زودي بوجب صاريكون صبرش تاجي يا الله صار بيتنا وتهدي تلقو حوائج أزدي دنيا طول بطول سكوت ومال دا بوجب تلقو راسحان عميراب صلاة كتير يا ربي ركتات تشور بريكون شبوز دا كورت بالريكون كناب قوسا سوريكون سلام
Samgite Ya Rahman Rohko bugeb wetrikun Otodata machrikun Tadbi jarab fikrikun Rishtai gita de rahmat Murut urab irikun Urut urab khirikun Kharidat li bilrikun Rishtai gita de barkat Ikhbach indal tzadal'an Zoroy kedal azdal'an Adad hasru thalarib Hasul thaygi darajat Bojun une bhinchlikun Hanchida kurt balrikun Kurt bazda hulirikun Huli yalda rasrikun Ratlalda bijan shinab Bojun une biruhrikun Rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Antlal gozu baltural Malaik sabirikun Malaik sabazhabulib Daim ab tasbih rikun Tasbih azul khiriyab Subhanallah girikun Rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Al jarikun tsarikun Siradin ta amrikun Tuba abu rabotol Tolgu artlil karrikun Raktal jadul urrikun Urul qadra birikun Rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Hurul inaldan diqam Bura qalgur tirachun Uzrar alsana bazu Sardalgin qoyal rikun Qoyal sardaz da janir Sahtal minu tarikun Rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Halk aladadin Maşarallah duru ilçi zabirikun Ezidat adakay haburab Tolgo duru kalamrikun Kina bogodan de karab Kur'ana şulu harfrikun Rasulgun ahlu yalada Allah tegi dur salam Harf alada harakari يكون حرى كل معنا ريكون معنا قربت يكريكون تكل دار عيريكون أكل دمد هارورا لهل علماء الريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي در سلام علماء أحراب الله درغو صارريكون قالدي صاروح إنيعان إذ صاربحو كلريكون حدثو ربابل تتريكون وبقرب قاليريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي در سلام دوزو قارلتا خلط سالون وتوقتار وعالم ريكون عالم سطوي تاراو طلقو جاهل وريكون هلكي نازل قو قارالة درودار وجابيريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي در سلام درزت كوريف شينافجو جندي علو بيجاراو علامة شوقو سرو دور حبيبا سعلو هسل نختار جاراو حلقة وباه زعلو عمل هجيب قومي لان قارد هاروغ الله هداياتا شنو خال عاتد هاريه بترهان طريقتا شتني جهريت شريز قشلت زمانا شول بالهال دوت سات أدهري شاقي تلقو مؤمن زبازه دينا شري الهابي دودني جعاقر شولب عملاتي توفيق تلون توبة الناس
حثول أهل تنصير زاري إرشاد قوة لود مقام التسكي نارود نجر أستار زبازه الله دوسار عمروته إرشاد قوة لود مقام التسكي نارود نجر أستار زبازه الله دوسار عمروته جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل قل يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب واصفحي صفح الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل عفني من كل داء واقضي عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لناري يا أبرودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجينا ممن نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق وعاصي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل
مرحبا شك شراب ربيع الأول رسول دون الالدي وشرب شرو بشرب بتايجي بركة رحمتكم حبيبو تشيناز قدو حبيزي ديناشو أهلو يات مجلس القيتون مولد الله أحولي بحرمتي يموت حلق ورب تبارو مؤمن زبازو مسكين فقير سي هرزا يلقويا هدوها المغزبي تصدركم تحقي زنعدين عدو شول موت علي لازده هطلب ركتي محبات روحاني يبحلات إهابو لموت صار برسين أو حبيبي عمر السيزي رجابو سربابي بسم الله تزين بركة رحمة شو أصوات وقيو هست صلاة بيتون صحبة بيزين صلاة بيت أراسي شفاعة الشوليو شافع هيو وقيتلو طلبها بيزين توقو على شو أمين قيتي داو أماني لن أحون حلون هاريزين هارون واج أراسي كومك هرزاياو رسول استكويرال سيركون چزين سيركورال كويرال ناكيچ والاريو نيتلرغوت أهالغون خورخين هابيزين هسوراني أبزاتال دات سيري حضورال داقيچون فايز بوسيزين حلق عرب كوتسال دا معيات هابون معنويات صحبات كامل هابيزين كمالات الطوقة وهدي الأممي مجلس بيت سنتيزي أسكو أحيزين الله أس خلق خير رحمة تراو مقيم سنتي دليل كويزين دليل نجيب كراو مقسا كواريو صاحب وسيلات سوي تاميزين سوي جيوي تامورال فاشما كواريو شافع قون ركيني جيقر بقيزين الجانا وأرقارا صاحب البراق سدرة الدشارة وميراجات الخام جينا الجيني إنساز ديويت أرى رسول روح خليل قوتي داو نجقى بالهاري يا بيش الصول أوراق أمات خيري يا حبيبي حقو لبهج ونيجير نظام الله قديزي زمانك وشتون كداو كفر عملتون كداو كناب قوشول فتلهون شرقتون كنرغو شلو كبات صدشي صبعات إيداو الله عفو هبون تجوني روشي زباك قوهجو هبرحمو جيني جي رحمن أسو شياخي شبني جدال الهجو درمو نجات قروني دينا القدر هجل قلوب الراتانيجين خابوها بي يا الله أحاربني جر مولد حلال حرام جبراب طعام بطالانيجين قصاتلوها بترهام هلدا نجرازي هجين منوت لندان دلخراو دينا ثوات سياتسازي درگو شفاعت ازو شزا بحبی بودا حساب سؤال حبیزه عراس الدیر چیندال نچون حقون نشتوگه حقا رسول ازوخام آخر زمان الدکون زنوب
خلطي كارونيش زبانيا تلرجون بسرا هريز توجي توبو يثق وحلب أهلو نجرو قونيجي جوجا حثو تدسا توني دوتسا الله غفور رحيم حبيب استاد صبحي تعدو بلا حلدسا امت خسا خياتو خاص قرت تو يا خالق خلق بجرا وبترهام أهل بيتسوك أخازي كلمات نجيك تراو آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بترهام الله منتصاتلها توغوخاتا يالاسا خلقاتلوغو خيرياو دور حبيبا سعولو حقب شاياش مشاراو لازاديري دهورتلو هاويدونجي بيت إرهان هبدورغو فضلو تداو يا درمونا هزدسا غفرانكو دي يا الله أحبو قدو دخو دور زعيفة وعبد السوء عسيا فيسقو شكنفا ركتانا قبسون رياسهم وعتلسا وتصدوشون هويا يا درعاما لودسا رحمة الله كل شلو رحمة دودي هارولا هدايات حسوها بحول قوة قدسو يا قوي يا عزيز قبولها بنت توبو تقصير كارا وغسو يا خلقاتو كل شلو خزائنا زو مالك منقوري ووهب هجين جوبو قوت لهرارب هريلا مشارو مخلوقاتا شو رزاق رزقي شونها بنيجي حبيبا سو شفاعات يا مجيب دعوات استجيب دعانا يا رحيم المذنبين شورني جير مناهال يا مقيل العصرات رتسني جير خطبي يا هادي المذلين كانت إزاري حقا يا مصابي بالأصحاب رقزار سبب يا مقالب القلوب تنراك زتلما يا باعث الأنبياء اهدنا بالمرشدين يا مفاتيح الأبواب راهج صوبات شوفون يا بسيط اليدين بالشين جي يا رحمة يا صاحب المواهب هارب جيت متيار يا رفيع درجات شزاري ما قمل يا ولي الأولياء راتشدور حضرة الليل يا ربي صل على خلقته خير يستخدم أهل البيت الله أصحاب زبي قم صدق سنجي خالا فونازدا خدم صلاة فونازدا خاص کنیش تو ریتولل نیش
نيجر أستار زبازدال سينجي خالا فونازدا خادو سالا فونازدا خاسكونيشتو ريتولل نيجر أستار زبازدال قساوت برها رب دیرک چوریزه چو خیزه به حبیب در فیزت لوسلیم سلیک الاخلاق از دادون روحون سیزه ریتاها چرخال دا شرعت الرقصا شامل امام سو دولت الداسا درگو امت لو فقر هوگین فسقونی فقط لو اثرت اعینه تدیر رک اولگی نور المعرفت مشايخ زبازو أدب وكويزي الله دوت سامن نجكي نزداغو كامل باعتقاد رزقي تنهابون هيزو نظرة الدانيج دائم هاري نفسو أمارة تذكر ديرو سارو كانت إزاري الله حقيقة ولدي حق بنقطة جيزي هنر عولاري عونو ياتو رخص ظروفي بيت إرهان روح البن بيكي دو بقبكي يودي انتي زرقون روغل نيجي دا قروحا نكو بسيجي انزو بوروتين دو موت بيكي يودا سامحروم هاروغي هابون باجارو لبتاعت هيجين تسكلوها غفور غفور وديدا دور لغوك إنو درزي وفقير رزوان أكبر كن وخيزا ومتي خلقت خيري يودر حبيب صل أمة الدغرتي غفران عيلة علامات سلطان أوارقواتي رزوان أكبر نيهبقي عمبوغو جلقون عدر شار القصن كولارب قوم طلب هابوني هلقيرة تولل هيزلقون بوخي كن صحبة هابوني هداية نور ريك إتلي شولب عدينم قوم هيجب قوبة جونجيجي قوسن كارب أهلو ريش أدهابيجي رحمن سلطة بلطة شخاجي قول داري تونجي كن آخر شاجي آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحارب مولي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم حكاية زكبوغو عدد بيتنا روبخ أبو ربك الله توشي وكراويلا كيغو وسقي عبيرا بوتي ملقينا خيتون هيوشي قويا لقيتون قدر أودي شاليلا زي سبيتي زي بوتي هون تببانيلا باشدها بولكي يسقو هبكو ضغبو سانيلا اسبيتا قوت خادو خيري يوتها يسون بيتيرا شوشب قراس ناقف ترابيلا تاباش القوت صوراس كي يسقو بوسن خادو بتو ناقف ترولا أسنك أترانيلا كي قوتي زبوغيلا قودي يسأبونيلا أدبتي بوكينيلا إيتينا وشراويلا إيتينا سيكودياس سبب قرص دويتيرين دوي شرب دولب قومال ديتي أبو ربيلا إن صوت القبوت سيمال قودي أسيتانيلا رسول صوت ببقو نسهيكي نسكونيلا هرطب مخيل الديقو لبوت سيمال قيشورون حول رب شاخو عدين قوة خطر رابيلا سيقي خيري يا حبيب
عجبي كراميلا حوفكم هسي بيتون حوزي قرد راويلا رسول يا محروم ذهبت في شعرات وأسرت عليها دنيا أبو ربيلا يبرا سرد سدوتسا رسا بشرب دنيا دو يهرقي شجيلا شافعك أخرابيلا شعارات القدور روسن شينا قديدي دور والصالة جيبتون تقوى جيبتانيلا بإرهان سهل داخل دنيا الأخيرة ترضى تاريخ سيكونيلا حبيب سابونيلا في جارة خوسى محروم بساعة ورجانيلا وجارة وقوة وقنجر أراريلا جندر شبكو جوهتم جووكو يولغ عدين دو سلمونا تلدغوك دائم خطراريلا خالد أصحاب سقيتين جندر تغرد جانب تاها يا صوب الراس تنبوك أراب البوغو هيخل بركة دخون كابورا زوت أدربوك إذا قوكو ناريلا إسأبي بيتنا زوجي دل أصحاب زكي بركة خيروكيني بطول الإنسورة صار تتقر قلاء رسول حرمتها بمكي بركة جيد الشولي وشافيني خلوقتو بإذنه استصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما بأبديا صلاة الله خلق خلق خيريا نور حبيب أحمدنا يا ربي برتنا به حبيب الصخب غيره إن المحلة صلاة مولاتون يا ربي رزقي زوجي حبيب الصل شفاعات هبني جل مجلس الله ذنبي خير شينازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببيتها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم طغايا ذو مالك مكاثو فتاح كاملها بنجر دودي محبة مقبولي يبي من ركع ديجتون أريد يا حاكم حق ابن خلدان حقيقي يا مشارز دغور خني جرقي صار وطبعتي دوخا مخلوقات شريك خزائن زين خسران هيك بجدر شي رحمتا رسول طريق يا صنو بيرسلها بكريمكم الله دشو كرامات طوق الأولياء أزول إرشاد قوة سكينها بتربتين وسيد نجر أوراق الله منوك زيمته سنة كورا وصدات أزدشون
سعادة نصيب بقوم شكرتي روحاني وإيس الأوراد تشون الله شزهاري ولاية تولي إيس الأدب تون خديزي مشون كل الطور زاري مريز بزون مقام تظهر أحمد الوريد الله دوتتوني أمراض دسا دور حبيب وخار وخليفة يسير صلاة العمر نشتوري تزير أحمد يبوغو تحية إكرام كداكو حمقير الشكر سنة سيد العالمين رسول شريطون وقهار رقش الأمة تزدسا أنبياء زلخان خلقاش سلطان طلقو يازو المختار نجر أورا استبيت طولب صلاة سلام سيغاشو شزابي نجر قشان أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الله صومك شكر شردو خيتو روخان كونو يلدي بكرا هداية شو شمسو شمائل الدرقزي قام الهنا لكن علي بقرآن الدار السراب صفات الدرقشو در نور الدساتبي مخلوق بيجي جيب شيدال شيدركنا خير خود جهلو قبولها بولا جوهر شل نور الدي در ترشي بيتي دال بيتي راعي تعود عاجل سولك الدمار طيعلو بترهاناش علامتي زبيدال عبارة الكشولير كمال الدور سرا كودو بقرآن قرى قريشي وأوراق الله تنخيسا در حقيقة كل شالي كين لقو أنبياء مرسلين ذهي قولي بمعرفة شو بحرو تركرن دبوغيشو كربهن عطولاري عاجز بدرقو أمة عفو يا شلطوغيشون راشي رسول عقردي عارفون الرخوني در فيزا شل معردي رحمة شل معرشون سيزي قامي قلبي تهامن ويكي يلدي كل شور القلوب زول قساوة الروح لي محبة جانبي شاي منوك صلت بيتور صحبتها بعدينا بعجبوري أغرهك عمل ديدا شالرو عبادتها بدها دون عدوها إيماسيه كل شيء زبكا عفو رحم قرني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما أبديا صلى سلام شيء الله خلق شلق خيريا در حبيب أحمد يا ربي برتنها به حبيب سلخ بقيروه إن
azdaşur Sala salam aldaşur Ya Rabbi rızkı şükri Habiba sul şefaat Habni cir meclis alda Dandi şaral şinazi Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Kabul Habibit irhan اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم خدوگی شکر دویه شارک هیچ و موقعها شرکان دا سبت دا اهوشون الهارورا هدایت ناسبها بود اسلام دا طاریتو آیا سوهم مشون دوسری جنرتی دا درشون تزدشون افعال الظاهر شیزه دمحگین مکنشون سبب رق زبورا ازالی یبدر حکمو مکنوی یبدر علمو علام الدا سبتگو خزینه شون تونارا قلبی جیل لدتبه زربی دند احون ألستو بربكم دوس أبو ربقويا بلايلا نجاوبتون جلموتيشون خدوسا خيري شارز دي غرشي نجمشون رتيجشو معدين العلوم شون منبع شريعتون شامل الدولة الغدا دين بيتنقي زبورا دنيا الله شغل بقنازدا إيمانا شغل نرسيدا مأوى أهل طريقات إقليم الغدا بورا حبكي نبقو بركات همة غيرة أمانات عزبو داغستان الغدا نقف ودي زبورا شميل كي وقائم مسؤول حرماتي بوطن شون أرجان تدفرا أحمد الخلفاء خلقات مرشد زبير برشيرة الحداشون أهلي شطورا وأهل يلدى قروني هليكي زهاري شريتي قد هابونا بالموتى شرزي دينا شرطا في قدورا دينا شبوات سوتوكي صوتنه إنهارورا بذلك الكورا درس جماق حق شارا وحاقبنه كن إنجيسي وصولي رقبي سارا خلصنا عن خيراتي دائم شولي وخبر عمر شانا وخيري دلتي قولي جيدر قولو حلط الساسي دي قسي بخورا صلاة سلام في ديزي أمجي قيلها ياسلي مولاي صلي وسلم دائما أبدا
مخلص بصدق يأتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنبا عظيما إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل قال يا رب ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنبي واصفحي صفحا جميلا كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعتي قليل عافني من كل داء واقضي عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليلا قل لناري يا برودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا ممن نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاصي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد القليل مخلص بصدق يأتي عند بابك يا جليل اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم مناها العميرة وعباداتها ودودرت لبوك وصبي شاسواق دخي زيارتك وجوني وقيل وزيلا رشتادي يا حبيب الله حرام الدبوك بعشق سنجوغور سفر بخشان لدر مدين الدير دير أدب تيالدات أساقي الدهور هاوي حبيب دوقي فقير ومسكين شاقودون الأرض درهم بيكون هداية سون خكران دي شجير كركن خلفاء أسكو سانيجي اسمت خقوتي سيقون ربي مجير الله خان بعمره عالخدا أراو علم صالو ليثل نقطة خطرا دور وارس زباز الأمر طبالي تهاجر حلها بحشرات دادا زجر زكلت خرب راك رحمن
تساقيته الله شفاعت خودتون را چرا گریتوگه یا رسول الله رحمتون ویتر خلقت الله هدی حویتون گعاک الله دور ارسیلتون دور محرم بخی دل رسون هنریل رخایل برازda disاشی بیله دور موسال یالdan akabitheda خیفون شافلار بچر خلا فایداشیم روزات ادحت رب حرامات رات اسکینش چوگو میخون طالب کود مجانی و قدر و مدینه یسو ادبها بیزگی خونر گوه چو آجانات و آخت ککباز شدل شکروها بیزگی تنگوباتی چو زی عقلو بگیل از فایده بسولی مسجد النبوی محمل گوتنا مغرب مشرق شرب در فایز شلار برکات قطیع لری عشقین کس غرب در بقولم نور بصیرت خکایت بکل بهچو بکیت لور قامت قبلها بولب خسار بأهلو یخشت نوری کنه شفاعت حریز در حبیب سوق حسرت کن شراز شویزا به الله اسال روز بکن معود انکارال عیون از دراخل تساؤن گگی تدی خاریات کی سفر بکنی سبب الگری خون مراد تو بگی قرآن حدیث دا بسن بجرال چگو الجنات الرخل بسرا ابو بکر صدیق عمر الفاروق سلام نوجت رالانیش کوچن توگی نجار برکت دی خود سقها بولیل افاقیران نیجر حلق بالله بیش اصل رسول تدرسی جونی تسلو هیلن هرگی اسکو عسیان فی سقویت خلقات خروگ النیج سقویت مختار دخشون روگی درگوه دلستی حبیدار یا حرار و احیبه یا صاحب الغار مطلب شنات القصد قنروگل نشقاتر رخیز مهدی ویشایا یا مظهر الاسلام فتح البلدان دوسانگی بیاحی آوارا قسته اسازرگو اصحاب جنب و قراب جنات البقيع صفتها برا رسول رسول رقات الله الكيشان رقن قدر سكرا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما وابديا صلاه سلامه الله خلقت الخير يا نور حبيبنا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيتها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على
يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر سائل العين من سدمه وبات إيوان كسرى وهو منصدع كالشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهي العين من سدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم حزنا وبالنار من ضرب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرات سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط واللقم مثل الغمامة أن سار سائرة تقيه حر وطيس للأجير وما حوى الغر من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميل فصدق في الغر والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تسن ولم تحمي وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن علم من الأطم مسامن الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي ولا التمست غنى الدارين من يده إذا استلمت الندى من خير مستلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد يا الله دنيا العالم الخان مخلوقات السيد رسول ثاني جيت لورا صلاة سلام دائما أحمد داتي الله دنيا الآخرة خيرتني جيبت لولي جندري قرب صفات هبيزت جونيجي هدية بوكيني كاتازين تهويتسون هرور المنهزي كفرات بوكيني بيتسينين دهب خبر خلها بورا وسازي راعي كامل وحبيب كلامه إنا وحبيب كي نبقوا على مشهود عقله طوق ومصطفى طلق مخلوقة الدين دور شرع الشيها براق هدايات الغفو من وقيات رهولي دود إنكارها براق كفر ياضا خطرا خوال دور كشت رسول إسلام قبوها بيجر قرآن أتلو آيات أحمد وكين بسني رسا بيزي حقيات محمد سرترا رحمن صومك شد دود جوبا شتيجو شفاعات ذو المنبع منقرس خسيجو خليل الله من وكين دلائل بسني درسنا تنرى تيلدا سترخولي صلاة بيتون بترهن منقرستك أتلاتشو معراجات أسرار منقرستي حقيتشو حور القول مالك زبط دور قريب أحيتشو أنبياء ذو زمرات دور نورات بسين ترى ريتسون ترى الحديثات حفظة كامل ترى كرن داهل تنرى مقام الدير خرى قدسي خبرت خلفاء تكترى تقوم مجتهد زبي ازدتون بشكرى اللهم بالعترى علمتهم حكرى عملها بك ودرى رحمة تذكرى طلق مخلوقة منهون روح الشرى شباب جوبي جينتي سببت وترى معجزات العمرة علامات زهيرة زورة نورك وغرى منقري ورسول هجر
سدرة الدش زعان يقظة الدقي وتشوف رحمنا صوب الفقي هبي جبدو قراني جاقو خالق وكل مقام دو قرب شجر شفاعة رتلزي قاسم قرب تجر رسول الله ختم خون أخير دشانيجي أزال دزربي درنا وبخون كرا بشر زو إملون آدم ويجانانيجي جوهرات نور الدي دور قرب اسمه تجيو يوسف أورا قاسي بلتين تلونانيجي بلتين أشينا نور دودا سنزاهي الكرام سليمان الملك الدا كرشل باتانانيجي زبارات لازو خنشي خالق استو خطلورا خوارق عادة عدم عاجز كرا علم كامل يودا كشي زبي مكورا دين القوم من زبي منكم يتم خدا كلام الله القديم إرسالنا خترا الله سقط شن قدر ديكم خدو ولد الأمة خلفاء رترا خلق الشيخ مرشد كي شتلي دال شكرني تدبو قوت هالواريس ترستا كالله ابن أخمت لزي دال الحاجة كل الثوب حمد قريت فالله سي أولياء الرتدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلامة الله خلق خير يوم دور حبيب أحمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم طريقة من أولياء ذو سلطان صلاة سلام أوراد أمة الرختان أنبياء ذو سيد مرسلين ذو ختام صلاة سلام أوراد أمة الرختان الله صوم محبوب حقا بجسر رسول صلاة سلام أوراد أمة الرختان أجاج جاحة الخال مخلوقة عرفان صلاة سلام أوراد أمة الرختان صراط نظام كميلة كرامة البحر صلاة سلام أوراد أمة الرختان عشكر ستلم أصل أسرار ظلم بترها صلاة سلام أوراد أمة الرختان لحقا لما الأول أمور ظلم بيبيكي صلاة سلام أوراد أمة الرختان أنبياء الرسول موسى برشو دكتور صلاة سلام أوراد أمة الرختان أهلك كبائر زي شفاعة الهرول صلاة سلام أوراد أمة الرختان الله أصل خزينة خلقاتي بترى صلاة سلام أوراد أمة الرختان رحمن شخول
سحاب سالكنا ذو المطلوب صلاة سلام أوهرك أمة شلرختا أهوال ذو القياسة أمانة دود بوغير صلاة سلام أوهرك أمة شلرختا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أبدي يبرق شنور خلدون داش شولي وصلت سلام أورق أمة شور قتال لواء الحمد قدسي وكوثر حوض شمالي صلت سلام أورق أمة شور قتال مقام المحمود شيق تهابو لو مختار صلت سلام أورق أمة شورقتا حبني جرؤ كايتي كنتي تورا ونور الله صلاة سلام أورق أمة شورقتا الله صوت دين الدين جحارا سيف الله صلاة سلام أورق أمة شورقتا أهل تساوف شو صدور غلب صلاة سلام أورق أمة شورقتا إرشادات سلسلة سيغت نيجي حبورا صلاة سلام أورق أمة شورقتا الله سيئون بلوخ مرشيزيه ريتارا صلاة سلام أورق أمة شورقتا هزو خيني راتشارا بترهانا سشكرو كاميلا بقى دب كوزي هنر قوعي چونيگي ازده این کارا حبوله بقوم شکرا تنگوتی کودی ابداو لبو گوندی نشوات يبسزي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدي صلاة سلام في الله خلق تنقو خير يوم الحبيب أحمد دا يا ربي برتين حبيب الصلاة خلق روح إن المحل دشون صلاة سلام دشون يا ربي رزقي شنت حبيب الصلاة شفاعة هبني جر مجلس دان دشارة شنازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببترها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم دنيا الأخرى يلدا خنشونها ورو خلقت المصطفى رسول زوتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيت لورا رزقي الله رزقي محمد حق وبترها عقوق الطريزي عجيز ونجي عفو رحمه يشل غفوق له غفلة الغلط التسجه تهايا سحاق وحرمة بزي حلق جل نجي عدلها بقي عدلو يا سحاق وأهل ثانيقي آخر زمن تدل بشبيقنتي بترهن الله قرآن قرشتو قدرتو كبور سيد الأنام سماوي يبلط فوت ديقي شخو توقو علامات بركة شرا شرك وداس الله زل خسر هارزي خليق سويتر البشير النذير بصر من خلقات نعمة بيت لزي
بطلقي بشارة قاقي هارون أخير الدشوار خليل الرحمن رسول نفسي أنا أحول بقياد أمتنا أحول نصير منصور مكة حرم جندي حلال هبو حرمة ثورة تكتب سرا سدرة المنتهى صيغة قتلون هبوط خليق استدي أحرا أهل الكبائر الججاح الدسا جند الشفاعة القديرة قلي شفاعة بين هرن شينزي أبي زي الله سيزدوت ترى أدم أورا جوجي هرت لكون أريد الخليقة قبلها ورا قريتي عمير بعراسة الله علامتكم الجندة كل جنيسة قتاس طبيعة عمى طب القرآن لدى جندير ترى بكو يلا أسرار الركيت قطون رحمن حبيبي ترجند ثرى جند إلهي يبنور لدى سرو صار بشير قلد عمل رترى علام الملك لدى ملكوت لدى تواتر بالخير صاحب البرهان سلوكات الأهل قتل بدر قلوب القلب بنور الهدايات أدم نوح إبراهيم موسى عيسى مشرب المعدن دليل الخيرات دود ثاني شارع حلب قونيجي حبيب دربتيني أنيش بكنا شفاعة شيال دي كل بكوني ثول ركرخي ولا تتنون وطولا خليق جبرقي هسول رسولقي رسيجو عدم الخيجو قونيتلي تلسو تخيطونيتلي خشرا هسول فضائل التلي زكنا زمن بقنا عدتون رقي تحل معجزة الكبري كولاري عسى بسرية سنيها بجيب سماوية شيرا وغولا هجيش جاقو خوار خلقات بتلنا نيجي خليقة سنغدا زاد بيجي نارو بكي هجيب قوم أخقوها لان بساد الدين إسلام شروكي لارو شروكي تدبخون تلسيرا نيجي مسد باتسخولا تتزا شوريدا تين مسد البخون قاچانيجي مخلونغو خطولا باتكول تيغورو تكتابي شخول بركة ثمناك بركة درقوتو نشخوتو جيجي نخيدو تستر الوريز بازو يرسل الكامور القبيكو جيجي قرآن حديث الدا عمل كوتيزي كم يدو تهابي يا رسول الله سنة جاقوها شريعة كزي روحي القوة لقدرة الله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاغتفت منه البدور
مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبارد وردنا يوم النشور النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا ولي الحسنات يا رفيع درجاتي كفر عنا يا ذنوب واغفر عنا سيئاتي أنت غافر الخطايا والذنوب الموبقات أنت ستر المساوي ومقيل العثرات عالم سري وأخفى مستجيب دعواتي ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئاتي ربي فارحمنا جميعا بجميع صالحاتي ربي فارحمنا جميعا يا مجيب دعواتي يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أغارقس يا غلام درتن شيبان هي قيدال إبلسني ديتار عبد العزة بوغو تي رسول الله دوتا هن جدي داري قرار دويبوت ربتر أبون إشتن عينيكم جانا عبد الله وقن منان أحمد أبونا الله صلى غيلان وسسد ترأحنا تقرزي ثن عبد الله حبيب استكاثنا حيرنا براعي بيتون سيقي نعمة هارنا هاردوت يا رسول بيترهن الله أسلا درهاري يا جواب هابي چوغو تولاري هاوي لنا عبدون در خدا مزدا غرطا خيري يبقى الجناتو حبدون يلتون خدوسا خيري وجبريل اسكي واساس الرا
داعي كنا رسول استهرني جواب شولين أبونا الله استهريزي هادي الأمم تلوهنا هيتنا وعبد الله دعا برتن هابونا تنجيه وسهدنا الله سلطان دود إيمان خورا وشي وكبر وقلا وشقى والله من كفر بك إلان إن كربهن قوتيجي هدون بيان هابونا الدخل بواسسول طهارت برجون كنا الله سل قدر شون قنشون برلقي أنا أحمد الدعايات جوابه كوباتنا جنة العدن يلدي عبد الله الرحشانا رسول الله عودنا عمر قارثنا عدم التكبير تسبيح تهليل الدروسنا تماشى قرق بوحون حسرات بمعوقيتون عبد الله الإبلاد إيمان الدي قصتنا في مدى سنرى عرب عجائب بكلمات كفل يتم اختاريه يهين بلهنا هداية تسل أصل رسول وطيبة دو تجارب قلب يلدى يقظة تسل ترشانا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم دير بالإيمان دويه قربتك أورك عليك سلام أبون إكرام دكتنا دنيك أنا يا رسول منهر سيهاويزي هل مشركين زدغول بيشن قعد عراي دودات باخن تقاي قابحها ونكتلي هجل بهتان القيسون سالاري زبيتوني هنجيني حبيب الله حقيقة تقبيتنا حق ورسول منوكين راكت قبلها بنا قدرات صلب ترهان الله توكين الله تنجي على صل سيد رسول صنويتي الله دير نعتي بوغين حقا قبلها بيان أبون هابور الدارك بوحون بيتانا هث شهادات دودان خيث نتشوقو أرب دير عمرو إلان ما علت أورال بير القول روقو بخيال سونا خوارا واسكي كودو كون كيرن إيمان سقيتون باكي طوري سعادات نخيو سيني قاچانا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
حبيبك خير للخلق كلهم ونبن خدا ونتيجان روقو يشل الدقون شانه ثق عزرائيل عزيز بروح بوسيزي حسرة بدون لقيتون توبو شهادة دا شافنا هيث البرا هيتينا واسكود وكون أنا جي خيري يا وحبيب تجهيز الدي وسنا جنائزة الككبان الروقي زي قاتنا إزول الجنازة بدا خادوا ونبتاهيات طوهي ساحة القرير رات الدغازي تيجو تماشة عدما شرشودي زيثوهنا شبه حكمة دايبو قويات صوت ساديتي خلدنا توحوني قيبي كيجيب علامة هببو قيلان عزيز استسن بيان تازي طلب هبونا داها يسجا وبهبون هزول راك الحلقيزي حيتيرات للداتشيزي دي بقشيتين أبون الروقي زيري ثونير خير المالك زبازول إزدي حنبوك نيلان حكمة زاهر هبونا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية صلاة سلامة الله خلقت خلق خيرية دور حبيب أحمد دا أنا ببرتين حبيب صلخ بقن روح هو إن المحزدتون صلاة سلام الدتون يا ربي رزقي ثنتي حبيب صل شفاعات أبني جر مجلس دا دندي فر الشينازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببترها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله لدار الخلد قد جئنا وللمختار قد زرنا وفي الروضات صلينا وشاهدنا رسول الله رأيت الناس أفواجا وبحر الحب أمواجا ودمع الشوق ثجاجا لحب في رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فزرنا طاهر القلب عظيم الجاه والقرب ومن وفاه بالحب تملى من رسول الله وفي رؤياه أفراح وعطر النادي فواح وأهل الحب قد باحوا وسامحهم رسول الله صلاة الله
سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ولاح النور والسر وجاء الخير والبر وأهل الله قد قروا برؤياهم رسول الله وليل الهجر قد ولى وصبح الوصل قد هلى نور المصطفى دلى على الهادي رسول الله بالله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله شراب الخلد دوار وفي الكأسات أنوار وهذا الشرب معطار روينا من رسول الله ونال القلب ما يرجو وزاروا بعدما حجوا وفوج بعده فوج سلام يا رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله تراهم في مصلاهم إله العرش أعطاهم حبيب الله يلقاهم وقد زاروا رسول الله وغفران وأسرار لمن للمصطفى زاروا عليهم تبدو أنوار من الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله جيوش النفس قد ولت وأقمار الهدى هلت وسحب الخير قد عمت لمن زاروا رسول الله وشمس الدين تهدينا إلى الخلاق بارينا رسول الله داعينا أتينا يا رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله كمال المصطفى بدي بإقبال وإسعاد وعطر روح الوادي وشاهدنا رسول الله ونلنا غاية القرب بتوفيق بلا حجب وزرنا سيد العرب أبا القاسم رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وهز الروح باريها لدى المختار هاديها فنالت من أمانيها شهودا في رسول الله سلونا حب ما يفنى وعند المصطفى صرنا ووصى القلب قد نلنا من الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله رياض الخلد نلناها وسلمنا على طه وروح
الحب حياها بإمداد رسول الله. صلاة الله كالقطر على المختار ذي الذكر وصحب سادة غر وآل من رسول الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صربرتينا وحبيب عمر حسيدي رجابو صربابي بسم الله سيدين بركة رحمتك أصل خلوقي هستي صلاة بيتون صحبتها بيزين صلاة بيت راسي شفا شوري شرف الهوقي شو طلبها بيزين طلقوا على مشهور آمين قيسيدا أماني لنا أحون حيل هاريزين هارون وجرسي كونك هردايا رسول استكبرا تيري كونشيزي تيري كورا الكبرا نقي جواري نيشر قوت أهلقون خرفنها بيزين هسو نورانيا بغت أولاد تيري حضور أوداقي چون فايض بوسيزين حلقة ربكوت سودا معيتها بور معنا بيا بصحبة كاملها بيزين كمالات وطوقة وهادي الأمامي مجلس برتيزي أسكو أحيزي الله خلق خير رحمة ترى مقيم سنتي دليل كذي دليل جوكورا مرسى كولاري صاحب وسيلة تميزين تبيجي وتمورا فشما كولاري شافي كنروكيني جيجر باقيزين أوجان الغرقارا وصاحب البراق سدرة البشارة ومراج الطوفان جين الجنيسة ديبي ترى ورسول روخا للقتل نجرب الهاري روحي مخلوقا جمال توجيه دوين رضوت وشرى خليل الرحمن هنا خط أبدا دائم ثانيجي درجو أمتي دال رحمة الوهابين سبحان الباتي دال على الخضر تجي رازي هاب النخي بترى كريم ديعنا دبهجين نجرة تانيجي نظرة قوت توجي نجر الطفا الله بك يا شيمة مرشدا ما طالب النجر تريد هاري هارون أخي بيدا جاوبها بيزي هل أقطب زيجي إذنه قوجي الله در حبيبكم بند هارولي لولا رزقي شوتي مؤمن زبازي مغرزي يوشينا شايف زبازو شفاعة القسى محروم هاروجي اللهم صل على سيدنا محمد النبي
زبرشتاقي يا الله تربرتي لو تهدي طلق حوائج دنيا تربطو تكتوما دبوغي طلق رسال عمرا صلقيتي يا ربي رشتتي شعبيريكون شبوزدكون باريكون كنبغوسا سوريكون سلامجيتي يا رحمن روحكم بوغد غدريكون غدوداتا مخريكون تدبيجارا يخريكون رشتاقيتا دي رحمن وروتورا عيريكون عروتورا خيريكون خريداتي بوريكون رشتاقيتا دي بركة إخباتي دو صدعات ركيدا عطعان عدد حصر تلاري بحصر تاقي درجة برج أوني حجريكون حجيدا كون باريكون كنت بداحو ليريكون حولي يالدر أسريكون رتلودا بجاشينا برج أوني روح ريكون رسول الله يالدا الله تيجي درسالا أنت الغوزو بالصورة ملايكزا بيريكون ملكزا بذهبوا لي دائما تسبيح ريكون تسبيحازو خيري يا سبحان الله كيريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا أوجاريكون تريكون ترعديتا عمريكون طوبا أبور الغطو طلقو عاتل كريكون ركتو جادو عريكون عروقا بيريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا حر العين دندقا برقا تيراشون غدر روسا نبزو سردوغي قويلريكون قويل سردا زجاني سرطمينو تاريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا خلقا دي مشارا دور الشيزا بيريكون هدا تلقاي هبورا طلقو دوركا لامريكون كينافقو دان دي قرا القرآن شو حفريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا حرفا حرك ريكون حركون ما ناريكون معنى قارب تكريكون تكال دار عيريكون تكال داندي هارورا العلماء أوريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا علماء أحرم الله نوركو صاريكون قلبي سروح إني عنه السرابحو كليكو حسن رابا دادريكون بخرابنقا ليريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا دوست خروتا كوتالو تكتروعا لمريكون عليما سوي تراو طلقو جاهي لوريكون الكنازي وقراو دور درجة بيريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي درسالا يا ربي برسنها بحبيب رسول خلقي روحه إلى المحبة صلاة سلام الله يا ربي رزقي خلقي حبيب رسول شفاعة ابن جرمة لسلطة دخارة شنازي أمين الله يا الله أمين الله يا الله أمين الله يا الله قبلها ببترها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابنها
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي عم ناس بإرشادي أزكى الخلق وأرضاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها نور الله المتقدم قبل الخلق المتعلم بدر النور المتلاذم هادي الخلق لمولاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها فضل الله الموهوب حب الله المحبوب فضل الله الموهوب حب الله المحبوب عين الخير المرغوب سعد الأمة مواها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يوم الحشر لها يشفع عند الله لها ينفع رب العرش به يدفع كرب الخلق وبلواها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها نبع الماء من الكافي أروى الجيش لدى الصيف أروى الألف مع النصف خير الماء وأصفاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يا بيش سوء وران أمة خيري أو حبيب حلق لبهجوني جير نظام هدك وديجي لما ذاك كدا كفر عمر كدا كدا بقو شلف شهون شرقات كن رقا شرك بتصدشي تبعتي دو الله عفوها بنتجوني ررشي زبق قوهجو ابرحمو قيني جي
رحمن سلشياتي شبني قدال الهجو درمونا جد قراني دينا شو قدر هجر قلوب غراتني قبولها بيا الله أحاربني جل موليك على الحرم جبرت تعبتنا نيجي تسشوها بترها هلدان جرازي هجي منوطن دل دشارا دينا شلوة سياسازي درقو شفاعة زو شيزا بحبيبوتا حساب سؤالها بيزي على سودي لا تشيدا نيشون حيقو نجتوكي حق ورسول زلخان آخر زمان الديكون ذنوب التكالوني زبانية الرجل بسرها لزيتوكي توبو يا شيخ حلب أهلو نجروقوني جوجا حشل تدسا توني دوتا أورك الله غفور رحيم حبيب استطبشيكي تدل بلا هلدسا أمة خسرت ياشو خسكورت دوي خليل قلبي جارو بترهان قهل بيتم كشازي كلمتني جيت نورا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببترها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله رحمن ألقمنا هزدسا منرازيه جبشينا فعل قول يلدسا دودسا نقوافوشو كشاربك للدسا بخارب حيت الدسا بهاربك للدسا منرازيه بقول الدي بالهار بردسا راعي زي حرام الدي عيتا منشي يلدسا دودسا نقرافوشو بيتشارب حكل دسا تنكشي هابولسا تدري قلشي يلدسا درجة قول بشين بجو جندي علو بجارا على ما شلقو سرو در حبيب سعلو يسول نخدر جارا على قطب زعلو عمل هيج بقومي لا قالد هاروق الله هداية شلو خلعات دهاري بترها طريقة شكنيجي بيتمتي رزقي شمتي زمان شلب الله كوسات أزيري شاقي طلقو مؤمن زبازي دينا شريع الهامي تودي نجع قرشولي عمال شي توفيقتو توبة الناس وحشو أهل شمسيري زالي إرشاد قوتو مقام التيكي نارو نجري أستر زبازي الله دوسا عمرك إرشادك قوتك مقام التيكي نارو نجري أستر زبازي الله دوسا عمرك إرشادك قوتك مقام التيكي نارو نجري أستر زبازي
الله دوت عمرك اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 روضة الهدي نبينا هيئت للمتقين كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد حبه عين الكمال جاهه عالي وغالي صحبه خير الرجال بايع الهادي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على وجهه فاق البدور زاده المولى سرورا قد بدا في الكون نورا قبل خلق الله محمد حبه فرض وحتم مدحه خير وغنم ليس يأتي القلب هم للذي يهوى محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم بحر علم الله أحمد كل من يلقاه يسعد حوضه صافي المبرد للذي يعشق محمد يفتح الله العوالم بإمام للمكارم لجميع الرسل خاتم الحبيب مولاي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها
العينين أدعاج نوره المحبوب أبلاج أشناب الأسنان أفلاج فاق رسل الله محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وجهه يا ناس نائر سيدي مولى البشائر ذخرنا نور البصائر اسمه الهادي محمد قدره العالي المفضل وصفه الغالي المكمل وحي ربي قد تنزل للحبيب مولاي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرات سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في اللقم مثل الغمامة أن سار سائرة تقيه حر وطيس للأجير حميد وما حوى الغر من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميد فصدق في الغر والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تسن ولم تحمي وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن علم من الأطم مسامن الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بطريق تبرشتاقي يا الله تبرتينا وتهدي طقوحا وإجدي دنيا تربط تكتوما دبقي تقرس على عمرا صغقيتي يا ربي دلتتي تشبريكون تشبردكون باريكون كنبقوسا سوريكون صغقيتي يا رحمن روحكم بوجد غدركم غدوداتا مخركم تدبيجارا بخركم رشتاقيتا دي رحمن وروتورا عيركم عروتورا بخيركم خريداتي بوركم رشتاقيتا دي بركة إخباتي دو تدعى تركيدا وعزدعا عدد حسرو تالاري بحسن تاقي درجة برج أوني حجركم حجداكم باركم قد بداحو ليركم حليا ودار أسركم ركودا بجشنا برج أوني روحكم رسول الله يلدا الله تيجي درسلا أنت الغوزو بالصورة ملايكة بيركم ملك زبد هبولي دائما تسبيحكم تسبيحاتو خير يا سبحان الله كيركم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا أجريكم تريكم ترعديتا عمركم طوبى أبور الغطو طلقعات الكركم ركتو جادو عركم عروقا بيركم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا حر العين دندقا برقا تيراشون غدر روسا نبزو سردوغي قويلركم قويل سردا زجاني سرطمينو تاريكم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا خلقا دي مشارا درهم چيزا بيركم هزا تلقاي هبورا طلقودوكا لامريكم كينافقودان دي قرا القرآن شو حفركم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا حرفا حركركم حركم مع ناركم معنى قارب تكركم تكال دار عيركم أكال داندي هارورا العلماء أوريكم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا علماء أحرم الله نوركم سركم قلبي سروح إني عنه السرابح كركم حسرابا ددركم بخرابا ليركم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا دستخرطا كالصالو تكروعا لمركم علما صوي تراو طلق جاهل أوريكم الكنازي وقراو در درجة بيركم رسول الله لو
yolda Allah tegi dur salam ya Rabbi bir Tinha bi habiba sol Khalqi ruhu inalma Haddatu salat salam Aldatu ya Rabbi rizqi khalqi habiba sol شفاعة ابن جرمة لسلطة دخارة شنازي من الله يا الله من الله يا الله من الله يا الله قبلها ببترها برچین ازول سیخوالو صبرو بوگل عشیقو عقلو بوگل حیرانو حلمو بلو حلقة رسول الله قوات بوگل حقارو حبوگل عاجز هارو علمو بوگل مقولو مكرو بوگل زهيرو ظالم زابي فرقارو فقير زابي روخارو خانزول نورسوني نيربوگل مناهزول درابي دنيا الالدي شوشارو شفاعة زلعورو على ما خير شارو علمو قنكار وماتل أمات خير تارو أولياء زرخاس نقصا قوت الله الله سبحانه هاون هوايا الدي وجارو معراج الدي كي أحون أحمد لان سرتارو حلقو صلاة بيت إيزي تلقو يلدان دلهزين طه يسوع روحاني أحزن مجلس الباب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلام يا الله خلق خلقه خيريا دور حبيب أحمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين أستغفر الله رحمة طلقمنا هزدسا مدرزه جبشينا فعل قول يلدسا دودا سرق غفوثون كثر قال دسا بخار حيط الدسا بها ركوي الدسا منرزي بقر الدي بلا هرا
برداسا راعي زحار ماضي عيدا مجي اللاسا دودا سرك غفوثون بيشار حكول داسا دونكش لها بوليستا تدري قنجي اللاسا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بإرهام من تذكر جيران بذي سلام مزجت دم عن جرام مقلة بدم أم هبت ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلت اكفو فهامة وما لقلبك إن قلت استفق يهم أيحسب صب أن الحب مكاتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم طرق دمعا على طلال ولا أرق تالي ذكر الباني والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد خط عبرتي وظنا مثل البهار على خديك والعنم نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلوم عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في فهمت ناصح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنظير الشيب والهرم ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو كنت أعلم إني ما أوقره كتمت سر بدلي منه بالكتم من لي براد جماح من غوايتها كما يراد جماح الخيل باللجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع وإن تفتمه ينفطم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هوى
هوى هوى حذيري أن توليه إن الهوى ما تولى يصمي أو يصم وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تصيمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن الصم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شباع فربما خمصات شر من التخم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم طريقات أبواد تضلفي باتنها بيلدي حضور إخلاص كون حقيقات أبواد دود الله دائم صدقك رجع يلدي رك الله قهجه الله استسا إنسان كي حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو هجوغو هابون عبادتات نتيجة ليش سيتيك أنا عن رطلتيك ونير رطلتيك أنا عن الله رخصوليف رخصي عيمي في دل غفلت كتاعون دو حضور ملكات دو يجي شوليف دو سواد الأعظم شبه ميقاني أهل سنة وقو حقا نخوراب حديثات أبو الله القروق آيان إزدسان وتأثي بدعبو قلال أبو بكر عمر عثمان قن علي الجنة ثرخ الجد بسراب خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزدنا خرثر الأصحاب زبيقي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلامي هدى الأمات هل أهل سنة نخري ثرزي وقاقو إمامجي إذ المذهبجي الله أستيئني بحقا نخبقو ابن خطو لزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسخوكين وغلب يرى هجوني يرغي للقوة لدركو دوت لزي كوميك هابولي هلدو أهلو دوخ يرغني طول فوقها أزجي أما هيسونو لب كتما ثولاريب ثالز ما ثيجوني جيدير غيارا جيغو شايا ثيجي سبثون كوليب رسولك ثل أهلك كرام الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبز دي خواتين بخرام خالدا بيتونك كجبوغو أما شاي الوسيط أثنكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله لا مطلوب طريقة كنوخ طوري طول دليل چاره جيوچي چرخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيچوني حتى أزد قليب دنيا عاشق ثلا أورق سوق
أهل سنة العارفون ذوق علم جيد شلا إزوك اللسان أدب جيمة شلا ديد أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خودي زي حلق بتونيجي خوجيت أقبكنا رحمن استخون رطلا رالقود صدق وقيني ويلان ريحي فيه زلخون هابي زيلان هنا العيشونيجي قاسكي بكنا قوم الدا تشبه هبر إنسان هزوك إن الدارك إزاب جولا روتلون هيل جيريخ صون عطار مجلس عرشال ديش وزيعان نورات كواغولا مكوتلان صد عدينة أدرج دونيب طوغو حازرنا البركة تصولا كي عريخ صنيقي خبره إنال هطائفة يثولدي هلقون صدقتني جوجع شوانيجي شيبو أرغل هجوهي قانيركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقاو كوني لنبوكونا أبي الله استيت رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني الحمد لله استر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قستي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزي الدخاد ودهب شكرها بزين شوارم دالا يثلو بسين الدثلون بهت أدعنا بمعدار سيزين مقصود حبك لز جوهر بخيزي داغيست قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجعل بخلال حضور جمعية كن هب للكلام كير عاتف الله عين بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أصل وكاني أهل سلوك شل موجال البصور بسنها بنيجي شل بركات كمال الرسول بستان الإقليم أرغلت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس خلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نورت غراب غاسكم نقلنا أحول ركات أمة شعور غير أدب قراو أهيا سنائي بهجم قريب في طريقة الحق ثراز حكم دخل الله ديوانها بزي دين الإسلام شو أصل صنرال إرشادات أهل دثم الرقوع إجازة كل دخل دبكين كي نزدق الله روح زؤمين دور إذنو قهج شيخ أساسا شيطان قودان دخيت أسابي شلا دور خاتيت لن إنشب إجازة يلدي لما قيت للرو عقل بقلاز دون سقاب الهوات أنفرت جسي في سائر شد في اختيار شليب أمر دور هجوبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوث رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبين
ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوغي نقش بادي يزوس. حصل هبي عميرة عدم از يحري خراب ريت أقلي بطل رسو بطل مغبيك خراب باج إني بوغو أبون حبيب اسبيتسون ترى فتنة يسلو رهابي راهيج الكابوغيش راهون دين إسلام ديدان دي راغ بالب هيج إيش دجال الأعوان زو زومو جيتسيكون هيج إيش زومو چاز قوي قولب هاب عالم بيخولريش بوتروت اونون حلت أولد أد چازو خلاهي هب كينوغو أحو حال حلق أولو بيت إرهاناس حكمو جين قدر دا قط أقخي أونيوغو إسلام تأسى بيشيان أمروغي هبوموغو أما لغزا دريقها اختيار بقونيجو توحيد دي أحيزي حجا قط أموك إني أدقى هبون رسولا ريت إيجي حق هموغو حق بات أولا بتهزي ثاي عقل جتلوموغو بطلرو تأسى بيشي هنجي هبدور إشوغو دونجي أنيش شاريت لهم بيتليج أوغو خورجت هون خير شولار بتهزي كوات أون كاراوغسلو كوات أونين أبيج أوغو إبليسكي قيني هبون قوة الله هستلالين تلابي هدول غازابيل غازابيل تلابيج أوغو تلوش تلولي عادات هيجين علاريش هدودوي هنجل هزعن تليجارو ها أبيج أني أوتسال هكوغي تصالارسلو تصالال محبق خنبي حليخة تب نفسالدا نوس رجول استات آد برهن لبوس هنيجي أي نوس چي استا نفسالدا سحين قرو بحر چوك أونرو حين قوني چون چيئة لونجي قوكونا هنين تاوبو هبو نوسيني ساعات لنقا قوغي عصر يسلو أبناء أز خدود سايزي وكونجي أي زمان يسلو دنيا خدود لوهرو أهلو يسل خدوب معيرو قبوغي بيرتادو تلعخاوثوغي بارتهليلان تصاروغي بداران بازار هبوغي دولار از دا بخيلتو ناسلو تلكيزي چوغي ناسلو الخدو رارا بعمرو دا ستصوني عدمت لاني چارا بيشات أسا بيشوغي
رشوات هطلون بطولة بيتإذا بيزت لونجي بيت أرى حق الصراق قول فعله أسلكوي قرآن محكان هبون حرام في تشارة بريبا حلال بازار والدادود سرسلين هبوغي داروغين درمان ودي داندي زهرو بوس هزي بيهولش بيهولرش هبدود ساقو جواب دجال العصر ودي جانير تلوهن روغسل بوجي وغي هدولغي هنجي دوي شولاريو هب عن جاقبات هزي زحمت هبجوغو هيج حلال شهابيغي هلداغو رسلن روغل أي واتسا دو هدولغي حلال بوتس مالغي بوغيلا تاق زحمت هبجو آخر زمان ولد شيك الشاي كامورا زمان جيبوك اونارب راك بيتسال عدمز ده هيل حاجه قولاريل شان هزو خيبيل كورا عددگي خولاريو دوتسات الاب هبوني هيل دودگي راتوليل راتون خدور هيل تاني تليحكي دوي طولاريب طورل شكر تاني نعمت كيت اساوني تقوا هيچ اون راك ال دين اسلام صنولاريب داروها بي اونتوي سباتون گيتلوموگي راتلايا حانو دسان سورسات بوسي زعولو هبكيو دا گوهرتلو წილვა სიტა ჰაბურა ჰედინგო წაატყოյო წულო და ხურხინესე წაბაქოლოჩიესე ბაყარა ჰაჯათარა რეკხატ ჭოლარე ჩახუ ხორმიცა ხე ქოჭალე ჰუდუ ჰამა ხალჰავონ ჩილ ჰაიზე რესბუკონე ჩიარაუ და ბოჟონ დააბადუ თლუჰანი დურგუ ყადრო ხოიგორე ხაირგი დუიშოლარე ხასკო მადუ ჰალასო ჰაყდუცა ტობაიზები ზულმოდო სუბათანი ყინე ჭონ ტალიბოსე İslam'a libertilhe dutse bihi zavone beterhan Allah'a sorazilhe duyuşuyla. Şariasla khurkharav silsila durbugoni sadat hazu barakat kamu mukhut ilaru. Kumala zul gamida rik ene dudathani rashad halak thanigi hesudi urgelecho. Emen hiç el naslabi bestal thonuk ona bikharaz da gorone hesut tli thalaro معنوية بيستل تبيشون زحمت هبوغو تربية تسو أهلو هيج اوغو خط اوغيغي أي زاهير الدا أمين هيج ميخاس عدم اليتيم العدين دين الجاني دين منسلو تسويق خان هيج أني روحية بيستل تتأدواج أنيل هزول عدب شولية وخلادي دبات هيج او أي هيب دين اسو تسرق خوازو توشمانا سكهر بازي كيسانغو نوخ قوت عرب أسانغي جاني سانغي باشد هبون قاج عرب قرن بسيرانيغي أصلو دا خوت عرب رسول اس تلوجت أمرب صديق اس قادر عرب سامان الفارسي تسات أخ بانجاني بسير عرب جعفر الصادق اتسا قاج أنت أدكير بقرب أيفوري دا كدوبي أمانة هون تلورب أمانة هون تسويا سوخت لولغو هورتلوب خلال كيج اوغو نتلي دا كدوب شارب أي هورتلوب جغالتي كامي هيج اوغو تيج ابرخص كدوبشان نقش بندل تصارو دا دنيا دا را عرب دين اسلام تصونلزي هيج اوغو جيبعولاري مناهل عمروغو عيبو دي كونوغو عمرو قوقولوغو قويو دهلولوغو دنيا اخير سمبوغو دنيا خيرات سمبوغو خالد لحين قونوغو خالق قندان چويسو قديو اورغلوغو عرب علوق خانسيان عدو للبيروغو عبادة اعتسو تلوهن جوغي هيجو جهاد اكبر سيارغ كدوشانيغي شيط ابيغون رغبيزي زماماتو لبيجو بيخيج اوغو سالاري خيرسيت ادي شوموغو شيبا بلاغاس هانسو عذربيت اتون روغو انتبا سيرون تلوهن قاچاي ابو لبوغو سفارو دواقخن حضور سيزي كونوغو حضورون صدق بو سيجوغي باتو لبيجو بوتس امال بيچيثيغي انيب خوت لبوغو خانسيت ادي عنسيغيت اسا اني خموغو اخيرة سرو قول شيبكيلوغي سالارو كيش هال عملو تيكون عزبال ديشكيلو عفون كريم قرحون رحمه هبون اجتلو حبيب سو شفاعت شارزو تلشخوت إليو شقيو ثنقواتون تاليح قوسون اشكيلو شيطانو اللعينسكي عيب ديدو قوش ايدو قورين دودا بوك انين دونش انيغي شيبكيلو دونالو ديت ادوسون ويتشاي لنهاراني هبگي بوك اونارو جووك اهنجي بوطلقخي هالي عزرائيل ملايك اسكو شواني لنكولا كينا بسورات هده هواج انوغي تالارو سيك ازوك خواج انو بيرتينا بسورات هليش بالاهون دون حين قوليو كيشا صفات هدهيش كينا سواج انيغي نقج ان چولو چي اني چانتات اون عرات تلده دون براخشي لرو ان دي عمروغي بيچون خولو چي شولو اني خرابيت اون تلونيغي جلونغي كيلارو ان اونگو حال انيش ازو شالده شيبي خوليش خول خالا تبدير نفسات خيل ريخين الهروليل
هدينو أنيشازو خرزاريت ليوداسا خليق أستبوساني نفس دوي ليك أبوغو خيج أوغو راتلدت آد إنسان خط أولارسو خليق أجاداني دور إيش مقسا كلارو عصر باتساج أقول هدوتسا هبونا نيجي دو خليل تلار هقولي قدودت آد شولي شارع العرى نقرصون موعز دي شخنيجي عزراعي الواج أخدو خسرت دو يهجب دونيو ثبوت إطلون أتئبا الكونيجي أي تختر زبي هزو دارو درمانجي دور چرخت بسيلري چند دو دا عيل بشدل عليل پناتيج عيل پنايب دونيو تون أخيرة دي إنج عيل أنيب قو تهزي بوغي حرمونجي غورسلو حلق عرب جيگر بخي عبادة أعاتسي عبادة دين هبيج عيل چروغو خط لبقو چاگو اقل حاني سيك اوغو عقيلسي سيك أو جنده من سيدل بوس هزي الهي تليح وقدرات هجي بصور من ونصلبي بالا هزي صبر تلون نعمت هزي شكر تلون شيو مؤمن شياسو شرخ زو حال سيك هجي حق أبرق خبير هجي بات أول أبرق خلق أجي بات إني وزهير الأمتبت أسا أجي إسلام أصلا نوخ كويزي كاملة بتوفيق تلقي توبو دروسيني عسينا بعيل كانت أجي علمو دات أدجزي تقلبي نوتلو هجي طريقة أهلو يسي نتيجة حصول هجي حلال برزق تلقي روق دا بركات هجي بركات هج معيشة هبيزت أموجي هداية السنوخة بهاي السنتلو هجي سيك أبشينا هبيزي شولية وسخليت لقي سماوي الأرزي البلاهز دست أنون بتإرهن الله سو نظرت الدخوت أجي أبدي يروق أسي قاج عقل قتلون عادت هزي هبولي ولاغثي ريخين بيجي لاغثي سو كوتسكي ثان بتإرهن قتسو هون تجد زي حلو لي بحليخة تلعقي حق ومعبود واتهج الجاقو خرال عدمال جاقو ثراق الجيون إسلام دراج أجي إسلام سو قيمة لان قرآن سو أدب لان أهل قبلة هذا غورت الاجتماع بيرتين لهجي أي كينا نجي أهل قبلة تصلهم خط أجيل عمر سو معنى لان علم سو بهيدا لان ثيم المدرسة بزدي أموم تصاريت أجي إمام زبازو بركات إقليم الدا خط أجي أقطابزو بالله شيو چي استشاقي دين ريخر القامز قدرة سو الله قهر سو تصلطلبون عدل نظام هبيجي آمين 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 يا رب العالمين دين بطلان شينة تسطلوش جند الحلب تلي الله نجي توب رزق إلهن توحيد دي غفوعة إدها ولب دا إمهري الله نج توب ودا جهل يسلبي تلي تأثر خلب أمي فقيرو نج توب هبيزي هداية تسلنوخ باتسد هولي باتسد تلي توب حاجاتها نجي جوجحت أثر الجي ترقان هرولي توب دي نجير قربو السنبي إسلام بطل رزي نعمتهم طلورا توب دي علام كانت إزهبي علامة الأمين آدم العدين هبور الشينازو قبول جهبي قبول هبي الروج الشروط أشيو إنسان استحاز جهري هرج مرج جتون تابو هبي زي توفيق عليل زي نصيب شون هبي توحيد أسبيشون إسلام جبيشون إنكارسلو أهل نوخ هبي بچي نوخ مقسكر زي شهر بخيزي شهادة لو نور وشرق لون هبي شرك نفاق الدسا راك ألتون زي رسول صفايز قد إزي توجي قويلجيس هردالجي چاقو هريزي روحاني وقوبات وهوثن تلقي قولو دي فعل وخليف تولاري الخواص زو بركات عرعدين شاقي شفاعة هبيزي حبيبي تشايدال محشر دا هيوغون هالمغ ثقاقي هاو دونيلك اچهرب أخيرت كتلون الجانو دي روسين نتلر باتهقي آمين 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 يا مجيب دين الإسلام ثعدين عدم الكتولرو عدن ثقي ناموسكي هس عدين مسولرو سيك أبشينو دي كاو كيدو غو هس راهولا هلده كتون هج أني عدن كامل تولرو
عدن حيوان الدساوات أوك خزكاني حق أبدين تأسبي شيت أتسبي شرط كولا شرط كاموني كامل في سندوت كوبك أنارو إسلام ده هيج أسو هكوت سبي أنارو هي سبورة بعملجي هرودا قوسون أنا دليل قرع رأس قرآن حديث كبوجو قرآن شو أحيي جواب هبرو إنسان جاهل شو رسلت لغنق أجورجولا غرغرة هذا تسبي أي روح مقول قادش اللي تسبي تابو ديك أنت أرو توحيد الأبدي وجرح شو تولرو أي روح شقربي شزعان هبرو تابو بيت أرو شهادات جرح شغل شي تولر الدائمجو تواب الرحيم سو حلم الخسارة هو حبيب سو شفاعة شرط تلاقي كولا شايت أنا شو مكرو الكوك كزروك إنج أجوراج أنا جتابو دي توفيق الله هستليو طول النعمة هذا سنقك أنت أنرك أنجي نقخ خد أنا تشاخو قرميت سهيك كجالين هداية الله بسيط أدي بسون يحبخي حبيب سو شريعة شيب جوجتهم بلاهي بلاها نبات هلين توخ تزين أجرك أنجي توخ عمرك تأموجي نقرك وحلبين راك وحن عدر السو بيت سبيرك تشاخولين بيت إرهن الله هست إخلاص بات صدقو هارني جوابت لين جنس قط إهبرو قدير استتسرنو شروط أكامن شوقي شهادة إسلام دي باب راهو لكل هدا راك قيمت صدر قوم بيت الشيب بالعجل شرك النفاق الدسا واتسأل هزي بطلرس براخشي شوقبات لا إله إلا الله
ألف لام ميم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لكم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم
به يكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكروا بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربنا هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعدمت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن
إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يؤلون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإدوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم
ما قاتلوا ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات
والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرفا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيريال دين الثلوات سال تو الحبقويل دا أنتسكو سنبارو خيرو تشوك أنوغو هز جنديرغو عمرو يلدا هبول بوك أموغو كيدغو قانشي لغلي هاق خانشي قلوخي هبول تشوك أنوغو هاو تو قويل تو زحمت لي قواريت لي كارمخال حسب خانشال دي أموغو حلمي الجنسادو دا جوغي هاري جين حانشي دودي حاجات لي كوموغين هز جنديرغو مراد جيبيت سون هارو مو هاغب خانشال دي قو خانشال شبخة جواب تلاسي حلول ياك الهازيك الغوري راعيني عندو الغوري جنديرغو كورة صحابو ربجو يلدا جنساغو هارا ربجو قول جواب شبخة تلاسي هب زمانت هستاغو خانشالي شيجا لغو جيبيت شون وخانشكم بارشان هاو هب زمانت بيتقرن الله السورك الدي رحمة الله هبو مجيلة حس أبن التنجي هب سنمت دي جوجو هبيج إن تسمى دستهار يعني الشيب دكيلين أبن هز زدور خبير وجريت أن يا سمادين أحني لهس هغب زمانة بيتقرن الله هز جنساقو جواب هبون اللي هيوتشي سي هلدون دير لاغين شيب قرام هارين جنسادو جواب هبلين أبن هدينا جوجو بيتقرن الله هز تلوني لجواب هيوتشي سي هنشي الملائكة زبيتلوهني لعودة عادي زي ملائكة زبتسأمني لها يبيت إرهن الله حب قويل دا أنتسكوس هنال دا جاني تحول قويل تنهيو تشيسي دوي الله خليها بيجين دوي سجدها بيجين دو دا هاريجين هسي جواب تليتلو حكمة لشبين تيجي بيت إرهن الله جديرغو تعدي عن تلوغي جنديرغي تنجي رحمة صوبة تلوغي زيك بيتي نجي بيتون بيت إرهن الله أبونا هاغو تشيسي هارارت لديتسا جواب هبون بوك إنش أني جنداقي هاغو سناما استاقبات أكل شيبوك إموك أريل هدينا رحمة صبحة إدو عفوون كريم نتلروغي تلو خريال دينا تلواتسل خريال دينا تلواتسل غالي هاغو تشيسو ميسال تحب قويل دا أنتسكوس هنال تحو قويل تنلاغليها بيش أوشي بيت إرهن الله السي تحو نخل الله السول تصارقي باقخون الله السي أحرم خل جوغو بيت إرهن الله جواب هبونا يوشيسي هدينا قدرته هدينا ورحمة صبحة إدو بيتقرن الله الصورة غزارو قنيت الحمد لله الله رزيب عمل خاصيتها بيزيجي توفيق تلاقي خانت لي الله السعلون عمرو أميزيجي توفيق تلاقي نتلي هدينكو الله سنتلي ده هال أسهر ريخي زارو العدينا بيتقرن الله جوجو ويخي زونجيرو خزري جنيت الله هدينكو الله الشكر جريتس جيبوجو عمير الأوارق زبطة أنيش هبورب أمة هذا غرثر جنيت عمير أوارق زبطة تين أنيش هبومك أنا هب أمة هذا غرث كي هنيت لحد شعيتهم كي حقي قب تقول عيسى عليه السلام استبيكم مجلة نور الكون غرب معير عيسى عليه السلام سيقني لبتقرن الله استحب محيرت له حدنا حكمات الشبين هلدا جانبو جبين أبن عيسى عليه السلام استأبني له محيرة دا جانبو جيلة تشي بيتقرن الله سكيكوني له هو تشي ويخيزي باتلكو خلباتي تشوني ويخيزي بيهو لشين هيقاني له عيسى عليه السلام بيهو لين أبن هب محيرة هرما خانت استبات موغو قحم إيجيش جيبو جتوك وديو تشي عيسى عليه السلام استخاني لمنشوين أبن هس أبني لا جوجي لا موسى عليه السلام زمان الدوق أروتشي جن سهرني لبيت إرهن الله استي جو محمد أورق صلى الله عليه وسلم أمة هوين أبن هدينا هرنا ما خل بيت إرهن الله زيوها معيرال دجاني توننين أبن هنيو جو عبادة هبولا جوجي لا ثم نسكسون أبو روجروجو أنت نسكسون أبو روجروجيل هدي ننجيو حرام هذا السجيت أني لا ريش خيوم عيرال دجاني وجيو إما خلت عيسى عليه السلام أسأبني لا يبيت إرهن الله
هدينا وتشيوك إنه جيشيل أو محمد أو رجل صلى الله عليه وسلم أمته هب زمان البيت إنهن الله أبوني لا أو رجل صلى الله عليه وسلم سنة روتشي كاك بايل دلهمك هدي جو سنة هبك ألكو يل دلهمك هلب أو رجل سنة روتشي هلست سجلك أوك إنه جيل محمد أو رجل أمته نجود سحسابا بخيرية دين الخلوات صل حب نسكو سنة الحغوتشي استا حرام بجبيخيج أو حب نسكو سنة الحرام بجكوانيج أو هغوتشوك أنا محير الدجاني والله سكيكون هغستسلك أوك إنه جل محمد أو رجل صلى الله عليه وسلم كي يقول ركعت السنة كأكبر أوك تيجي السنة أوك الكروتشوك الله سيرت سبقوا نيت محمد أو رجل صلى الله عليه وسلم أمة ثلاثة هني جو خيريال دين الخلوات صل هل نتلي نعمات نتلي هب نعمات لمو قلتلو بيت إيران الله هس هل أسهر الأورق صلى الله عليه وسلم ريخي هزيجي الشكر هبون تنجي نتلي سنية هبلا خديت سنية هبونا الله هس علون الله هس تلور النعمات هزيجي تلي روج النعمات هزيجي نتلي دا قلت حيج أقول تلور النعمات هزيجي الشكر هبون تهيا السبق خراب تيجي تسيكوخا أنا عن عمر الحمد صلي هب الحمد صلي إن شاء الله حضور الدا هيدين قلت صلي إن شاء الله معنا جهبوخ الله سيب صلي زي توفيق إكليجي الله إبراهيم أورجا سو قربان عن قبولها برب فنجيبات هجي هبورة بشينا بعبادات الله سعدادا خرب فنجيباتو جيجيخا نيل كينا جوهني رجع الله سعلون رجع فنجيرات هجي الله هني رجي هني سرو قرجي ملائك زبط سريع على فنجيرات هجيخا الله هسحبورة بشينا بدعاء قبولها بيجي الله سنتلر داغستان رات جاق عدين بركة هذا رحمة هذا أخير سبقو قيامة سقط أدي الشجعان هدينا خود أجي خنيت اللهم آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته منتو وكينال دي دعبا بلاريل دور خيرية وحبيب ريت أخاروليل طوغو أهل قبله أينما كانوا ساق سلامتوني بلا هزدسا بي العدورت أولي برغت قلقي قوتون رقلي دا خود اجي كوكازا شلو خلق كورال بيدو تقرب أهلو جي كانتون إسلامت لهم مربق لهم غاغي ميلات العميرة من تلر داغستان ديني يبقوش ألدا تسلون خود اجي تتاز داريتش يتلون أخوة تسيكون الله من رزي يبقانتون هريجي قبول هبي يلدا أنيش كول يلدا هرزي أهلو شلون نجهج أونيجي هرارب تلزمون أهلو وجيشلو هبي نيجي جواب مجيب الدعوات نجر أهلو كل بادرو قتلو أهلو تلقو مادو هالتي روسو جماعات هب زمانا يتلو أفاتز دسا سخ سلامتوني رب العالمين علم نافع كيكون معتعل زبي عبادة دين دي خورخيني هاري دنيا تأسبيشون أخيرة كوچون إسلام تلعادة الكوزي ريتشاقي ريكون تلول القوية الأخيرة ديشون خبات لروسر النيجر واتسياتسل خاسكور الثلط اندكار الأمومول الله كي نزوغو منهال چوري من رزي بعمل كوزي توفيق تلون توبو يالدي أحي رستل أهالي رتشابي بيخين الثيم الأمومول إيمان رك التسونون هداية هري نجي دستان جواب دو دستان تا هري الله من رزيل لغون رزيل لدور هج إجابة جواب استدراج كل الثلو هل دستا تسوني حبيب محمد الأمة الدستا أخير زمان الثلو الأبناء الفضل أنت البطاني جيت أحد هبورال طبان هبورال داريثلني هبي قدرة الثلو الله دور حلق كل الثلو حبيب السو أمة كانت إزي هبي هفاسات بزمان ضعيف النيشجو ظلم تأسبوسي مسور وبزدا اللهم آمين
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
إلا الله لا إله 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 إلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا بما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قام. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
كلما رزقوا من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو
لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين
سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون والنهي العليد وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا ما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكن الجاهلين والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن
إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل. قل إني نهيت الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا مني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في ورقة إلا يعلمها في ولا رطب ولا يابس
ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله منها ومن ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا
فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في مجرميها فيها يمكرون إلا بأنفسهم وما هم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم وليلبسوا عليهم ولو شاء يرون وقالوا هذه جر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم ورزقهم الله افتراء على الله وما كانوا مهتدين وهو الذي معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين 8 أزواج قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين
إن كنتم صادقين الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهما إلا أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا تشهد معهم والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياكم النفس التي حرم الله وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هدعوه عن سبيله ذلك به لعلكم تتقون آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا
يصدفون هل ينظرون إلا أن الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصيب فقد رحمه فوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف إلا هو وإن فهو على كل شيء هو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن به ومن أئنكم لتشهدون قل لا إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم
كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا قل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله
قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل منكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوقر وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع
وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. آمنوا وإيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب ونوحا
من قبل سليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى الله يهدي به من يشاء ولو أشركوا لحبط ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيها
يا إمام الروح. أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي سترى فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي مشتاقي سلامي عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر والدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا أنت باب الله معتمدي فبدنياي آخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام يا سندي أنت باب الله القمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل
وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما
لساني. هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها بلا أركان، والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان. هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان، والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان. وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان، والأرض غير الأرض هذا يومها، وجبالها نصفت أمام عياني، وتفاجرت فيها البحار بأمره. هذا ووصف الوعد بالقرآن، والكل من بعد الممات مرادهم نحو الإله الواحد ديان. الحمد لله الحمد بناني طلب ما حمدا شرخت رشدوني رب العالمين سنها بدال سماوي يبلط فوت أدرشتوني الرحمن الرحيم حلي هبني قرح رحمن سوي رحمة الطليب إياك نعبد عبادة دوي في باقيها بيان هارجاني دوي حاجات بالي ودنقي وقلال رحمنا سجواد يهبلي اهدنا بترهان جتوريتيان بتراب نخدقيت طلب هبوني دون هدي وقلا رحمنا دجوان رحمتك نخدم طويت ليب وربو سمشكي كاكلب دولة دينه چلري سارا بطبطولارين ورمون بكوغي هبدوني الله هانبغو هبگتون مقوقونين بيكي زيرو تلقاب سورة رب مسرو إطلحي سبهابو ريتي ترداراي قوته القلب أقبو خيلبچو چوحن ويثونا قوت سيبچي زبي منجاني ويقولي وراتو قيداثو حسابها بنهاري دوسا من نبي دوسا خي بالثلق وقرب رسول فكرها بنويقاتا ما خب بسنو شادودا قلقبان بسنو ويقيدا شرخالدا جمولي برخ جيبيكا وقراحة الدات لجول بمخاف منكرنا كي رسولك الله خيقيتاي هدلت آدي وخون حلطو دي إندال محشر الدي قوقون وثيقيتاي حلطو دات سويتون هابول بمخاف
حلط جواب تلزي كل بثيقي ثاي هابورا باشون رقونا غو مناهل راشولي سيرت قوچنگي دوی گوشار بوتول شطر خلاغو سادر بيجي عمل صليل چنگي اور قلبو بمسكين دودات مقروط شرطي دا طالب ابدودا چنگي جوابو دودا سنبوسي تسبلحتو يا ثوبيكي لبدودا بيتر أحول بأوه هنجيقو أحي نخا أحول دوي فايدا كيلارو متر بوكون اللي جاقاقو أرغي عيدي عرب سفر كزيت القورين أني شالقي رجل قوقيني كاني خوب شب بچينا دربت إرالدي أوهن أحن بشايب حرب حكيل رحمن استرعون قرح الهابيزي أستغفر الله توبوكي هابي أبوشين الدسارك كيف أشمثون شيطان المخلدا أن عمر يان عذر باشن كثاي بيت إرهان سدا عمل كشتاني من توبوغين أساسوها إلان هاربي چسدا ورسون دوسا درقو أعزاء كشو أعمال زدا كوتسا يلدسان كشو أعمال زدا روح ثرب شيخ كي غيزدو يقول زحمة لبين كيك ألاز داهيقون هبي مفصل دا أمي مسكين أهل الله هزدي محشر الدا شفيع حاجة لبين أحيد أمي مسكين أهل الله هزدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصافي الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام سلام سلام كمسك الختام عليكم
حبابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام مناها عمر وعبادتها دوديرت لبوغ وسبيشا سلاغ دخزي يراتت وجعوني وقين وسيلة رشتادي يا حبيب الله حرم الدبوغ بعشق سنشوغو سفر بخشان دور مدينة الدي دير أدبت يالدت أساقي شهون هوي حبيب قبل فقير ومسكين أقودون الألدى درهم يربكون هداية النور كران دي شجيب كركن خلفاء أسكو سانيجي إزمن شق خديزي ونرقي عجيب علو خان بعمر عخودا أراو علم صالو ليش نختا خود أراو دور وارث زبازل أمر طوبلي أها قرح الهاب حشر وديدا حساد زار براك رحمن سدي أحس خبيلان شفاعة الديك خنرا شرال شرقوري توقي يا رسول الله رحمة سنويت أرى وخطات الله هدي هويد نقعاك الله دور إرسي لزول دور محرب بكي دلري سنؤون ريل رقايا الله برازدا دي ساشي بليب دور موسى الله يالدانك بشدال شمسون شافولار بشر خلفي دشيب دوسات أدحثور بحرما شورات أسكيلي تشجوغو مرخون طولب كوز مجاني وقدار ومدينة يسول أدبها بزيقي هنرقو عجو الجانات الآخر لك كوازي شدال شكروها بزيقي ثنقوباتي جو شيع قلوب بلز فايدة بوسوليب مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق الدي شرب دور فايز شلار بركات وكيعي لريش عشقني كرسك وغارب دور باقول النور بسيرتك وخايت بكل بهجو بكيت قومة قبلها بوليب قصار بأهو يتشكل ريكوني شفاعة هريزي دور حبيب سوق حسد قن شرازي شعزابي الله يسول روز بيكون معود إنك أرال عيون زدرو خلت أساء نقيقي أدي خاريات في سفر بوكيني سبب القريق ونمردت أبقي قرآن حادث صدا بسن باشرال شابو الجنات الرخل بسرال أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت لورال نشكوشن توقي نجر بركة الديك سقها بوليل هل فقير نجر حلق باله بيشاس الرسول ست أدروسي جوني أساتو هايلا نهارك يسكو عسيان في سقويات الله تثرو قليج سقويات مختار دخيش رقيد درقوه دولة استيها بدارويان هرارب أحيبي يا صاحب الهار بطول بشنات الخزيت خان رقيل نشقات الرخيزي مهدي ويشيان يا مظهير الإسلام فتيح البلدان دوساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرق أصحاب جنب
قراب جنات البقيع عن صفتها مراب رسول الله سلرقات الله الجيجان الروح قدر سكراب قرآن سال الله زمو يتشرى زنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكرال بخوغي جوجح مؤمن زابزدا الله باقي الحمد هارون إزو خير جار الزائرين زيارة قبول بركة قشون فشبشين تيزي توفيقها بقي وحشية سجورة عجيقي وصول أحود ثقاية قشار وأسد سيد شهداء حمزة البرهات أحد بكرازي رزقي تنتقي قرآن حادث دا حقوقي قطون قلوش قصونة قشيقي قعود خباقي عضاش مردقي طبان أهل ما دها لخرشتنها براب أغندون الألداد ستيبيت أراوة أسائي الهجر بركة كرام بركة الله بن رجال الهضال هرشام الإمام دوساقي قبول آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت إروتيدا فاطمة تقنا بدربوكيني عائشة ثنا بوسط أميزي تدويجيزي أبو بيتشا سوراسون سوچاقو قويا سابت إرقي أوتون وصدي كان إلى خير يا حبيب وشراه دخشنا دوم لكمات جيوجاني وثوهيني فربا بوغيشان فاطمة يقنا نزيق قاتي مجاني وثوهيني فربا هجيلا دودك أثالدك حبيب قوريلا بتر زحمة رسوقيلا حبيزي سخنا عزرائيل صور جانبي إنجي دوستا سانيشون جانبي إنجي دوستا سانيشون أخيقو سيني بيشاستحيقون حبيبا سيقنا فاطمتيلا حبشي دور ودرياس عيسينا وقرقر هو شوقين إمني في ما كما بجوي خيجي ما كما دين الله بجوي خيجي بخيزي رطلقا صوبوغو جيوجاني وثوهيزي فرما بوغيشان جيوجاني وثوهيزي فرما بوغيشان هلي خاهي ودلياس دوم الكومات عدد رقوي كدا قوشيجيو عدد رقوي كدا قوشيجيو شوغو رقو ساقواتي وثوهيجيو والبعود زارو ثمرتوني كولي وخبا وصولي زنبي جنتولي دوم لكون موت بيشانتي رقوي رزيوغو السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام يا ملاكمات دي روح بوسيزي نلتوها مونيثو أسكوات لاريوها موكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغي
Allah hasta sabugi batani mi go aljangi rahramugo aljanal darugel hut ashiyasukh heburo jawra sirata sultadaratil amun mungidur سريتو ساقيش خادر أمك أشوط تسرح بالسليب يا ملك الموت دير أمك تلدسا روح شطوع فيه ابتديت ليلة يا دير بيت الهانا هي رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي هي رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي سوسردو يا فاطمة تبصني قنيك أنا حسن قن حسيني دا هرطيت لي جنيك أنا إمن سوي وجهنا شيت لي جولي فاطمة قاسر زمن سردوين متر رزمن قبوقين رزمن ثوع خادو صادر روح بوسي زبوقين قونو تشوري تشد بيجي ريت التشوري تشخباتي قادي رسول رخاتان قاجن حادر قويقا هيدين سيبقيت أمون فاطمة يرجاني لا حسن قن حسيني دا هرط لي قوياتاني لا ونطول ببقى حلخي سنبوغو چرخو ستارك ونؤون ببوغو أرهب بوغ بهين الراكا أما حسن قن حسين ررچي زاري زيكويچو كارن ديه لقيقانا قوشن ررچي زارونا وقا حسن وحسين نجئي من أحيزي مجقيتا ثوريقي قل عايا ثوريقي شا حجرة دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجقيتا ثراني لا قل عايا ثرشاني لا حجرة دوقي أني لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد منتادي رقويقي منويثان أحسيرت أنا بابي قريع وقو سيقي سبيل بوقي ختم سيدي القرآن تدق قالت لكون علي تادي وقانا خيختي هابون في ملقور قويجي قوقانا ما حثه إثي شب شدة الهرز شب شاي زيد قاري عرق قله يلدا وقرب سويد أحلاري ودور قوي أحانين علي قاري سختنا فاتمتي والله من رقوي أحنا سوها علي متأسى دي قطع بوغو قج علي قو علي تنقط يخيني زمن شنبوغو علي بيت إرهانا سو حكمو شنبوغو تادي علي حبيب الله خو خدو وحي قريش دونارين سيد سندودا بسراب هبي سراب شدودا نوتلي سرئي من سيد سلطان سيوي وجانا قاجان حضور يكايان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر قجيلا نسر قاسو أهلو عرصن بوغي لنكيزي روزمانجي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقوهابي روزمان بانخادو علي دوسا يقي زيكولين دوسا قو شوري علي دوسا قو يقي علي باقي عاشل راتل دا الجان الأهل
صلوا يلدا أدي وخنا علي رزمان الدقوقنا شاخو لاغو بير لاغون أهدي لاغو كيرنغون كودوري عيش القيتلون سيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسقوري ثيمال قنروك آيلان أولا قلدي أنا نجرى سندين أبون صدا هبمي خلداسا أولا قلدا قيروكون روقوريت أدروسانا بيثل برزل كان سابي يقنت لي جنياتنا شوك الخيري يا إبيل بابا يلنا أبونا إبيل نزي قردانا يا كاثل رائبيل يا شورو رائبيل كي الغوري كيرانا مجقي تلدي جانيري وخدا دامنت أدي ويسادا دارقوي كاثاليه جبابا شبك رب إبلاسي بعالي دا أبو ليب أبو بكر دارعون صدق أبو بكر خادو ويسانا عودي لقو صحابا خادر راجانا خنتنتو ينياتنا حبيب صلفات إيمات واسيات الدارقون قوتيت بيزهابون جنسا قوشور قاجان باقي ثلرات للدا ما در برزل كان ثيان درهانا ثلبوت آيان ما در خيري يو إيمين درقو يا سنيهانا مختار صلخابثان خيري الخير الراجون يا شنا أنا حبيباس جني درقو برزل كان ثي ويدن هاني كونيش ويدن هاني قوشوليش يهدا دون تادي سيما لزدي أسكوي شيرق هيج برقب درق غولارو درقاري ثيش بدرياس شيمون فشمن قويقي صدا هبمي خلداسان هلقي هانير راجونين بيت إرهانا سلقادار سيدي قوت آدي شولين دون قارد هجودا دا قارد قوتانا علي دون پشمن هجودا دا پشمن قوتانا ثيمال حبيب سل زهرائيل خوبا ثبرك غولاريب حسبها بخامسكين درقو شرخا ثلدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخيمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كينا زوغورك التي أهرازي هويزين رجال والله صوت قرحني في قش وزي شرعتون خطوني زي سقبخوني في حلط زين حبيب خيزوني خالق تاساتهنين هارون أرى منهال شريط ألبها بزين تأجر خون قياد رخار لثن ركيني أستغفر الله تبو تنا الله دور شرع ثون خدري ذكثي ثون بعد الهري هاروشين المنهال هابورام عمل بيخون عذابوك إن ثانيقي عسي ثاني دودينيش
قرح الله نجدا كاكو ضعيف تلارو زكا سحت بتلا تدرج الحقوق زول حسابات صدها بلا حرم مطللا بطلق نفس تلارو تابو يلا دادا إرفون دودروس نرقنا هرسي ما جبتون جحت إبليس نقجلا جحت يها مرخون هاري لا دود أمان هدايات ألبهون أها يستي أحلا حق دور رسول استي صلاة عمر بيت إله سنة قدبسون كره إله كامل بإيمان جيشون إسلام قدوها بلا قدمون وزدخون جوجا حاشوت صداسا صندو سابت إرهاد دور صبا شوعت إشي عرخه جيبو قشول هالمغ هجيرو قشول خواري شيتا سابوسي طوقو مبزول ريكشيون الله منان أحولي حك القوت زيتوغي أحمد مدد شولي درجة بقريتلون روح بصولي ساعتات سعادتنا سيبها بي طابو يا شوره خان خوارد هاروغ الله آخر زمان يشوط علامات تنبوغين فهو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام يا ربي نجر الله أحب قدود خون أحمد الأمة تشيع أرغل بها هبيان بلاها تأسن رسونا تأدي رحمات الريشان تأهل روحا شعولا قرح لسيكون هبيان عب آخر زمان شولا زعيف النيشر روحا جوجا حاشون صداسا صندوسا بيت إرهان درس بشول عاتيشي عرقه هجيب بوغيشول هلمغ هجيب روقاشول خواريشي تاسن بوسي طلقو مؤمن سابازول بكيشي إيمان جيتون الله منان أحولي حوك القدي زيتوغي أحمد قندان ديشولي درجة بقريتون روح بوصولي ساعتاش سعادتنا سبها بي توبو يا شول راهقان خواردها روغي الله آخر زمان يا شول علامة تنبوغين توبو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام الله رسول هاول بصردو
Hale baçunu bugün raça bertatle Hevcindetle havurab Rabi'ul aval Ade unut onu bugün Ade rakaya Olgoru sulazul Sayyid havurav Sardi damatluşun Nitli cilaro Malaik zabazul Ava falaru gel, ava falaharu lele Qasero sabat, hevrek solev majlis Quadule be ahlu, hanir giru ginhel Riki çonigil, hesul ada balada حرمة الداشون حبيب رازي ثاني هيوغي واجوني هيسو أصحاب زابي هلي روحانية حبيب سويت أموت أدراجوني أدعانا والله بالهن خداو حضور الدار خسي وهسو حبيب ناقه الراجاني نيچلال دو روخ القون شوق الدا أحن أزمابي هسو سيارة زول سرور شوارين سونو درك أغنو چلل هم مجلس الدا هسو سنت تارو منكر الأمل هاومو هابونو وجه هم مجلس الدا متر محشار الدا دوبهرا سلدا آها قاري يارال طادي قاي هسو كوثرات لو فيدك وثورس في داهلنا أحد وينيجي روح alda barахшун چرخ alda گروحون حبيب رسول الثول لاقي قنچوگه حبرت alda حيقون خلقت لنچو هوت سونو احولس حالي كاكيته تالله رسول الله نجدوي قربان قابل هاري هنجي نجدو رهالوحو صلاة بيت ايوات صاب هوتها يسدي ألقو على مكي رحمة نوغيو صلاة سلامتي أورا قاستا هيسو أهلو يلدا أصحاب بزدا صلاة مكي أورا قاستا هيسو أهلو يلدا أصحاب بزدا عالم جندي الله بجار ورسول وخزي هاويزي هارنياتال آدم ويجين البي نور الرجال كني وجار والي هاري فكرامي وهم الأمينة الأره سقاطي من واجن بيتيني دندخن روغين خير الله المغزبي هل أصحاب زابي صدق راچون واجا يا رسول الله دور معجزات زول تاريخ گيتالون إيمان شواتيزي دندخن روغين صديق أبو بكر قراني ساقون واجايا نهار الله يا رسول الله دور مولد گيتالون
همچو چیزه کی دادای شلیلم ارقم رو گینیش خطاب الواسع عمر فاروق سویگون واجایا نهار الله یا رسول الله دودا سنا روخیات منهاویات بیتنها بیزنیش دندتون رو گل درگاه خیری و دورت عفان العثمان که عیسی گون واجا یا رسول الله خیبرات لکاو که رتراهارا دوت ساگو زلفقار کدو بطورا ابو طالب الواس علی صدقكم واجايا نهار الله يا رسول الله درگاه يسبات ليل براز النور خيري يا زهرائيل حسرة الحمال حسن قيم حسين وقار الوصال القيكو چون توگه يا رسول الله درحت اتشارثو جاورا كون چولل درو دين تون الله صدرك أمطار طلحة خليل الله دوز بايقي القيكو چون توگه يا رسول الله درو مولد صاليزه داند ترازو حلقه يلا دهرتو منوك إنيلام دوت ساقو أبو راب دور راعي خداو خوشگل دلتك شراو يا رسول الله دوت ساقو أبو راب دور راعي خداو خوشگل دلتك شراو يا رسول الله زودي بوگب سواری کن صبرش تاگی یا الله سر بچینا و تهده تلگو حوا اجازده دنیا چورا بوچو چکوت و مال دا بوگب تلگو رسحان عمیراب صلات کیته یا ربی رتلت چور بیری کن چور بوزدا کورت بلری کن کناب گوسا سوری کن سلام گیته یا رحمان روح کو بوگب ودری کن وط اوداتا مخری کن تاد بیجارا فکری کن رشتای گیتا دی رحمت مروت اورا بعیری کن عروت اورا بخیری کن خریدات لی بلری کن رشتای گیتا دی برکات اخباج اندال صدلعان صروی کدال عزدلعان عدد حسروت الله رب حسوت هايقي درجات برجون اوني بحنجري كون حنجي دا كورت بالري كون كورت باز دا حولي ريكون حولي الله راسري كون راتلال دا بيجان شيناب برجون اوني بروحي كون رسول قون اهلو يالدا الله خيقي دور سلام انتلال غوزو بالطورال ملايك سابيري
ريكون مالك سباز هبولك دائما بتسبيح ريكون تسبيح عزول خيرياب سبحان الله غيركون رسولكون أهل يلدا الله تيجي دور سلام الجاركون صاركون سرعدين عمركون توبا أبو ربوتو توقو عتل كركون ركت الجدول عركون عروقات رابركون رسولكون أهل يلدا الله تيجي دور سلام حرول عنال دندقام براق الغول تراشون غزرار السانا بازو سردالگی قویال ریکون قویال سرداز دجانیر سحتال مینو تاریکون رسولگون آهلو یلدا الله تیگی دور سلام خلق الدادين ما ثار الله درو إلشي زابيريكون إزداد أدقاي هابوراب طلقو درو كالامريكون كينا بغودان دقاراب قرآن شلو حرف ريكون رسولكون أهلو يلدا الله تيجي درو سلام حرف لدا حرك ريكون حرا كل معنا ريكون معنا قربت اكريكون تكل دارا عيريكون اكل دند هارورا لهل علماء الريكون رسولكم اهلو يلدا الله تيجي دور سلام علماء از احراب الله درغو صاريكون قالدي صاروح إنيعان إذ صاربحو كلريكون حدثو ربابل تتريكون بقار بقاليريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي دور سلام دوزو قارلتا خلط صالون توقوشار وعالم ريكون عالم سطوي تاراو طلقو جاهل وريكون هلكي نازل قو قارالة درودار وجابيريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي دور سلام درزات كوريف شينافجو جندي علو بيجاراو على شوقو سرو دور حبيبا سعلو هسل نختار جاراو حلقت وباه زعلو عمل هجيب قومي لان قارد هارو الله هداياتها شنوخال عاتد هاره بترهان طريقتها شتنيجي ريتون چريز تشونتر زمانا شو بالهال دوتسات ادهري شاگه توگو مؤمزه دينا شره الهابه دودني جعاقر شول إرشادات قوة لود مقام السكينارون نجر أستار زبازه الله دوسار عمروته إرشادات قوة لود مقام السكينارون نجر أستار زبازه الله دوسار عمروته جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد
عباد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل قل يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب واصفحي صفح الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل عفني من كل داء واقضي عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لناري يا أبرودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجينا ممن نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاصي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل مرحبا شيك شراب ربيع الأول رسول دون الالدي وچارب شارو بچارب باتايگي بركات رحمت كون حبيبو تنشيناز قدو حبيزي ديناتو أهلويات مجلس القيتون مولد الله أحولي بحرمتي يموت حلق ورب تبارو مؤمن زبازول مسكين فقير سي هرزا يلقويا قدوها المغزبي تصدركم تحقي زرعدين عدو شول موت علي لازده هطلب ركتي محبات روحاني يبحلات إهاب الموت صار برسين أو حبيبي عمر السيزي رجابو سربابي بسم الله خزين بركات رحمة طول أصوات وقيو هست سوالات بيتون صحبتها بيزي
صلات بيت أراسي شفاعة شوليو شافع هيو وقلو طلبها بزين توقو عالم ثو أمين قثيداو أماني لن أحون حلون هارزين هارون واج أراسي كومك هرزاياو رسول الله سركون سركور الكويرال نقش والاريو نتلرغوت أهلغون خورخن هابيزين بسمور أنيا بزات الله سري حضور الداقيتشون فايز بوسيزين حلق عربة كتسالدا معية هابون معنوية بصحبات كامل هابيزين كمالات الطوقة وهدي الأممي مجلس بيرت سنتيزي أسكو أحيزين الله أس خلق خير رحمة توراو مقيم سنتي دليل كويزين دليل نجيب كوراو مقسا كولاريو صاحب وسيلات سويت أميزين سوي جيوت أمورال فشما كولاريو شافع قول ركيني جيقر بقيزين الجنة والقرى صاحب البراق سدرة الدشارة ومعراج الخام جينا الجيني إنساز ديويت أرى رسول روح خليل قوتي داو نجقاب الهاري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن
للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم.
الحمد دوي الله أول أخير هج خان خالق ثنت أسا إنج أو مخلوقات المعبود دور عدس أبزات هالدسان رسول الله نور بجون نقياب علم الشول هب نور أصلو هبراو هب برتناب نور الدا محمدان صرتراو تسبيح هبون هب نورال درك أدوش هيت أنراو تبقى يلدا أنت أزار سون هب كوتسالدا إندال مرأة الحياة بجون نور الدا تسبك كراو تنجي جندرغو هيئات هب نور الدا بخدال برتن ليت أقوت أقاب أوسها البات هدال دودا سا عمر نچون عرقشل أثر بهون بالاهزك أجوغو دوي سجدا بهروراو هب نورال دوي هبوراب شو يبغو سجداري كون شباب قويل شوغو كاك كامل هبون تبيت أهايا سيغات لون أمة رحمت لون معراجة لون سردويا بارس لون تأدقاي هبوراو سنجي هبت أوسا لون سوراتي يب نورال دا بان تارب عد الدسان لوحكين قلم بجراو لا إله إلا الله محمد رسول الله لوح الدا قوزت أمون قلم حيران هبوراو هسو خيراتلت أقلي خلق الدا ظاهر لزي خريازول كاميلاو رسول وك انت آتيني تولغو مخلوقات لول سيد هوك انت لحيزي هستت أتسبه صلاة دوتساقو بيت انتراو نجوتساقي بيت ايان آيات رشتونك أتهراو صلوا عليه أبون أمر برتن هبوراو تحو صلاوات بيت انت أهاق أدو هوني هست أنتقو بيت إزي دوتساقوت هبوراو هنجي خريب صلاة سلام دودي أوراق أهلومون وك إن حيدال بيت إزن نجتساقي أمر يالدا نقرتلون رضا الله مطلوب هبون أميزن دودي أحي أمة خريا وحبيب الله السول ملك الشول كرشل دوكت لراو خان كون يالدي باكرب هداية الشول شمسو شمائل الدور قوازي قلميل هنار كين علب قرآن alda rıxsaral, sifat alda rugeslol, dur nur alda sat sebe, mahluk bejinç elhaydal, lay idrak nakrexun, jahlu kabul habula, javharaslol nur alda, dur tsar lay bitsindal, bitsini ra'id a'un, aciz lula, izab durgo ummat, affu aslol tlogi tlun rache rasul agarde, عرفون راخونب دور فايزة شل معرده رحمة شل معراج شون لزت أمي غالبي أها من ويخيال ده خل شور القلوب زول قساوة الروح لب محبة جانب الشاي من وطلون صلاة بيت ان صحبت هبي عدنب عجب رياء غرت هج اب عمل ديدا شلارو عبادة هبي دهو دون عدو هائمس هج او خل خزباك العفو رحمة قروني دودا قدر باشدا شبغو هج اب خيالده شرب نعمت حلارو دنيا الاخرة الدا دور امتلون الله سهريالده رقرب حبيز حلق اولارو حقيقة الدا شكرو شب هبلب اواسط لجون قد حلطون قراع الهج الكوكون عيب كبر خلب اخيار زول مصطفى نفس الامارة تتسا جارب چرخالده بوغب دودا سا قرب جو قدر رسول هج اخلول هاري دوديات اهلغو خزائن زول بابون اعظم دور بخزه ركخ احمد پردوال فؤاد ازدا شوهرال دود صلوات بيت اون صحبت هل دروگزول صدور العتئد هره غفلت امون ويخزه بسم الله الرحمن الرحيم الله الصلدين دي قريشي الأحلو
أحترق أرالشين إيمان ثون جل بوسيزي إنسل رسو جيبو تون هجريل من قوقليل قويا ريخر الأنيش رقون صدق رتليني إسلام ديراج إنهج أحن جر الخنزبي خلشبات غورل غلبات أزل قوقاقون غزوات الهريزي دينة لكرباقزي قد إدويجي هبون دنيا رخون تلاءن دوني حران خود الله حساب هبون بخدال هنر هج ابشر خطلول چروك هب عمل الدا چان الله حسن نعمات دي رزق لون طراب دير گو شكر و تحليل دوني چوق خود عرب چان قريلي ليك أبشينا بوطلو كشال دارلدي هج إن منغوري معبود بدل هري ذنوبال دودي صلاة بيت إلى بيت إن هنرالدي لزي توك أمراد هج أقون من أهلوسون واتيدال أمرود أباي زبيلا مطيعلسون ركيني من ريخسون أنصابيلا الله وطلتكيني ألزان بسيزي علو عبادة هبيلا رو عبد سنوك إن بطللا سيد جدار الضيو جوجاح بجن باتيال تنين كوشال عملال عدلو يسلط لحنقون حلط أولي الله كلا عبادة الأحرار دي رتل كرب مقام مستحقة وكإن الخالق سيهبيزي هلا سنريك المطلوب طه منقون دندشي دور إعانة الله صلوات بكي إحسان كامل هبيزي كوميكتو دي هريلا كريم الله وكيزي مطلوب من هويلا هداية حصول داد أدجلا صلوات دي بيتون بركات الله هبيلا ألغو دنيا القالثرا بقول نورجي دوريلان دودي ركبت إزابون معية تلدجلا مشايخ زابزدلون توصل طلب هبون لطائف زبلان هريلا دودا فيل من وطلال روتللا الگون صدق خودلا كل الله هستللا حنقرك اتسونلا كيالدغو هرطلوچون عمل بتصد هبيلا وتصد الله سنچلا الله رضي هويلا رسول الله ذو الخانلان خلال دوي بركلا خليل الله منيلان مرحبا أحلا مولاي صلي بچون رخل ظاهر هبيلا خلق دين الدي أحرا أحمد لان صلدلا كل تلو شفعوكين بسينا شهر ربيع أحر لان هردلا قريش التخمة حاشر لان وتسلا هشيم القبيلة محمود لان أثيلا ملة إبراهيم يا طاهر جلان قيلا طلق أنبياء أزل خاتم لان أبلا خلال سبيل التلو كريم لان خلثلا في سبيل عمر شلو مبشر ركجلا رحمة الله منيلان اعتقاد كن ركنا أدام الأصل يصل إنسان لان ركنا الله صل محبوبا حل دوية هبلا حاجات وتل طه لان رخلا طبيعة قرآن صفيا نقرت لنا رخل المجلس إسلام الجماعة أورق جند الشراب شهر ربيع بج إندال شمائل الصالون تي أنت إلى كي أبيلش أحمد بن عدن يلدا عدل جزي بطلراز عشق يلدا سن أحي حبيب صول سيارل حل صول سمه قلب قوقاقون دندل شزي قدرو هبون عدل جا عزيز ورسول صول عرسات ميدان الدا هلمطي بيرسل شزي بيرسل نبهر قيدة سن هو إنو صولات بيت هسول شفاعة الدي أنيش بقل إخوانز أدابلدا أحباي حلرب هاريت أمي هلقتي الشرب قياس مرافقة لهني هنجي عند أمي واتصل بيتسينا بخبر بقين بيتسيني راعج إزيج الهنجي مؤمن زبي زوبالرات أزل كرشل كدب يطلو طهال إفتو يسلقون كرب مكلم راعزي تقياس رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحاب زبيقون صداق بيتسينا بجلوس هبون أنصل دوك أنيلا استخون سين عمري عمرغو هيو كاكولي مشركة تزول صويي يجيني خانيلا كيغو موت ثمان ثراب ثيمرغي مغلدا جون يجون أدي شلوغو تحقي الله هنيلا
هسو بق آدم همير سورون جندا بخدال روح القرص الرانيلا غريمة الندالدا تنجي هسو موزادا بوجب هت إنا بثمير فصاحة برسنا بيت أرب متصلدشون السلام عليك يا محمد بن عبد الله لن أبنك الحزبي بكنا السلام عليك يا حبيب الله لن هسو رسالة دي صحيح إيمان ثنا إبل الله هب كلام كتا كداري خنا كرين خاخل الثمر جوزي عن سنبقنا سنجي حبيب الله سيما دخون أبنا لايك سان دوية شراب دون رسول وكينا ثيب لتسا هبرب لتسا بيت سرب دودا دير سر محمد بوغين كنان هبرب نوشي دير أورك تياشي اعتراف دور كين كراب دير هبري صلاة تلدي ديدا سان معجزة تل ريخراو كي منهجين هرينغو دير نبوة تتسا تصديق هبيزي عقلو يلدي كين شراب كاران دا بوغل خمير يا محمد أبونا إبل عني كنت جناب أداب الدك ألحنا بيرسينا جواب طلنا دور شرع سلط أريكون روح كان حجوب النبوة النورز بخزبنا حقا يا محمد من ثراو تشيشون شيوغونيجي من دودا سنبوغو تسجيد استسون هجو ديدا من ثي أبني الله استسنبوغو على لسان روح الأمين عرفتك أسكوك أن جبريل رسول استي أبنا أمين شويلان هقي هواس استثليشان خيدة دوتس أبولي أمين إلان هقي دال هوكيو خوكيو أبون تسجي خطاب هبيدال هلي دودا أسكويان واساس جواب هبنا هل دور أصحاب بازول تحنيجي وهج أو تحقو تنقرني هوي خليو أورقس صلى الله عليه وسلم يا غلام دور ترشبان أبيدال إبلت لي ديد صار عبد العزى ثمبغو خير رسول الله تتصا هنجي ديداري قرب دويبط لرد صار أبون إشتون عليكم جنا عبد الله وكن منان أحمد أبونا الله صلى الله عليه وسلم صار أحنا أقرأ ليلتون عبد الله حبيب استك أثنا حرين راعي تون سكين نعمت هارنا هاري دوت يا رسول بتأهل الله استا دور هري جواب حبيب أقو تولارين هويلان أبدون دور خدمز دا غرطلا خريب ألزانة عبد نيلتون خدوسا خريب جبريل اسكي واسا صورة يكونا رسول استي هاراني جواب شلين أبونا الله استي هارجي هذه الأمم تلوهنا هتينا وعبد الله تعابد سنهبنا سنجي هواس هدنا الله سلطان الله دودي إيمان ثروتشي بكيت لورا وغيلان وشق والله من كفر بكيلان إنكار بهنقود إيجي هيدون بيان هبنا هلا خدو واسا سول سهرات برج أنكنا الله سل قدر شون قنشون بيرلجي أنا أحمد الدعية جواب هيكو بج أنا جنة عدن يلدي عبد الله اللحشنا رسول الله عدنا عمرقو قريتنا عدم التكبير تسبيح تهليل الدي رسنا تماشقو رقبحون حسرتها معوقتون عبد الله الإبلاس إيمان الدي قصتنا فيما دا صراع عرب عجائب بكلامات كفر المختر هي يهني بلاهنا هداية الأصل رسول طلبتي دل تجرب قلبي يلدا يقضى صلصنا در إبل أمن دوية قربان ثقي أورق عليك السلام أبون إكرام الدك أثنا دونيك أنا يا رسول من هرسي هوجي هل مشركين از دغورت بشنقو عيدي عري دودت سين باقينج أقاي قبيح وانك أثلي هج البهتان القيلون ثالار زي بيتسوني هنجني حبيب الله حقيقة أقبيتنا حق ورسول منوك إن لك القبول هبنا قدابت إهان الله توك إن الدا منجي خلق سيد رسول سنويت إيالدا دير نوعي بوغن حقا قبول هبيان أبون حبور الدا ركبحون بيت أنا هيل شهادت دودا نقي تليج أغو أراب دير عمرو إيلان معيلت أورال بيرالغون رقوية خيال سونا خارواسكي كودو كون كرين إماراتكي تون بكيت دوراي سعادات نقوسيني قجانا أني نخطا أنتي جوان رقوية شلل دقو شانا هيلوك إسرائيل عزيزة بروح بسيزي حسرتها دنيا الجيتون توبة شهادة الله
شبهنا هيتلو بيرال هيت إنا واس كودوكون هنجا خريا وحبيب وصنا جنائزة الكاكبان هل روق إزي قجانا هزول جنازة بازدا خدو أني وطهاياس طوهي صحة الكوريل لطل لغويزي تيجو تماشا لون عدم وشوشو دي زيتلو هنا شب حكمته بوغيان تسادت إخلدنا تحنيكي بيكي جيب علامة بوغيلان عزيز استصابيان لازد الله بهبونا طهاياس جواب هبون هزو لك الحلقزي حت إلت الله جزي دي باك شجيد أبون هل رق إزي لتلون الخريال ملايك زبازول ازدحام بك أنيلان حكمة زهير هبونا الحمد لله ريتس بترهنسي ألقى مخلوق أتلي ريقزي بتشاليو زرابز حلط أراب لا حلط قارب حكم قادر هبون علم خيخوليو سنجي صلاة سلام أورا قستي صلى الله عليه وسلم دين الإسلام أتلو سيد لنوغيو إنسان لن راتل دا ويجي قراني جندير حكمة هزو حساب ثلاريو حبيب دور أمتلون دون ويجارسي فيديات همير بوغو عمرو بوغو عدل وخانستا تسويج اياتلو أورغل تيك بوغو دون حين قنوغو دين أتلو أرهج إب أرشانا بشرخول شانجي عزرو بوغو بيشاستا تسبي بيتسون حلق أولارل قد أراتازو خوال عمير بوغو كاران دا جانب الله قرحي هاريلا دنيا القاتل لبسول باق بيخانيجي قطب ياسول هرمال هسل نور بوغو هوا يلدات صابي تيك انخانيجي صار برسينوت أهل تأكلنا غوانغي تألغو أنبياء خيرالانيجي خاص هونا حبيب رحمانس أسكو إزول درجة بي تيك انخالسو قانا رسول الله سول اسم عرش الله علامة سول سيد إيوك انتايزي إسول بيتين كامون كتاب رشتنجو كامل لازول أسير ظاهر هويزي زوبرات الأطورال مخلوق بيجانا جيوغو بيت إرهاناس صلاة كبيت أون تقوق هونا أحمد أنبياء أزوت أدنو محمدا خطاب جهابون خلق أسل رحمتلون بيشانت أسا الجانجو جاحسول اختيار جيتلون أمة قصر ثليب روخ البركانا كنوز أزول أقفال سيغات جهابون سلام أسل هدول وخ زونا أمة خيرية سول خوالة بلان خطوب توبة يسول غفورهنا هدول السوريك إل رحتهم كيدل خلافة أطلنا إسلام أونيزي أمة قوسين الدا رسول حين قيدل صديق عخال هون عود صنات أريق علمت أعنيلان أها بشمالون مجتهد أطلنا دنيا الغنغرال هف حكم قدرغن قطب يسول نور قد إب ظاهر تيزي زمان عند إدال عبد الله إنسوية أمينة تيتسا حكمة هذا البحر أحمد هونا هاشمية بطلبال قريش يزدي قصر بقشانا شهر ربيع شهاب ذو رئيس كدوي جيشون شفاعة حق سنة مهاجر زي هداية نصيب الأنصارية زي الله الصل رسول صيغات كان إسلامية بنختا تريد أنشيناز أهايا سيشوختو قربان سنتلونا قطب يصل نوراس وان غرب كعبة بيكي زي قصلولا قوة علارو علم دو حوت جرب حرام الصورات رطل دي قابولا هاني وجيوك اون هجراياس من أراو مدينة يلدي دونجي أحي أحمد حلخونوك إني حرب ياس بصرب مكة جباقون خون أقبو السينابي سودو لبرك إل من وطلري خراب خلق الدا ورطلا خوزيني وچهدون بقية عالدي عقيدت كهج إب قوم الدا هطلب قوارد وجين حبيب يرحمون ديدا دين الإسلام أصول ساسكو قد أراب تون أجي عدوبة عمرو يسلسناق علمت الله بسلي چراغو هج إب جونتون خيراب ساقي قب سرابات آن
أهيان أحزي حلخيت ولارب تالله ريخن بوغو عدات هزولنوخ عكس دا حلط أوليل حكم تعازل حلاي بقسم كولا بيتسوني الخبر خير رزق حيرانب حياء العرب حديث بيتسوني أخير زمانا ظلمات هلا مرثون عالم جاهلون عبادة بسرثون سورون بوغب كوت سوينغو هج ابشراق جاني باكارب كاران دقان بوغو قيمة برولله قدرت أو حبيب جاني وقان شرب شلامون راك ألدي عائشة الروق شفاعة مطلرال وبوسق أنب هدية سول قبة عقرد أنيش عشق برهرازول مراد أبالب طيب ألدي سفر بخين أنيش أوراك خدرب حجاب راتلالدي حلق ألب كوت أنيش هجرة هبيزي هسو جهاد هزول خلق نيجي أنيش الله الصل نختا دنيا التزي دور نور بخولارل برزو كانسوخي كينغالي بوسيلب يا رسول الله دور فيوز أو شاخون شوريج إبراك أس شوروك هم نفسال دي ألكين هيق إلب كوسارة سوس لدي أمة أحولو روح هزول إمينجي دور وارس لدال ديرغو زعيف لياس زوزو دانيجي ظالمم نفسال دا عيبز أقبوغو بيشاست شوياسلي دليلون روغل دور خلافة ألغي راتون روغسول رك قريش لياس قرق دانيجي قدر الله الصول الحمد لله دور سنات أنزي حلق أج أنيجي حلقيني تلارو تورا يبلغوي توبو يلدا جيزي رسهج أنيجي راحت خوزا بيلا خارب چرخاسول خوزي عن راتلالدا ويخيج أنيجي خولني قد أولارو تاها دوداسا أدي رقم خطوب عراسة تالدا علا ويخانيجي ديرغو أوارد دور مناق إبازول بيتسنجي هابون برسنجو روك إنا عجل شوزيعان الله أسطور الدي صبرو جهابون صلاة سلام دودي عمر بيت إله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم Allah'as avara Resul sallallahu aleyhi ve sellem nur bejin. Bismillah'ın baybekun, halik aseret sabun, salat salam Ahmad gun, ahlu yaldı bit izin,
السول خلفاء أزد خدوب أصحاب زبزد سلافون خلافون هلجي عخال هرزين هلدا خدوب روخ خليل خبر بيتسونك أتهزين تايجن عقل بوغلاز شكر عمر هبزه نعمت هزولج السلطان إسلامية بهدايات هبدا غستان راتلالده باج إنسلو حق أسلوت صونو خالدا جبرائيل جندرغو عادات هالدا حبيب الله السوق زيارة الشوانيلا هدولت أدي واج إندال أدي واقخنب أداب أهيا سيسيجي هبول بوكانيلا هبنو خالدا أبوني خلق أسلوغو مصطفى أدي واقخن چوغوچون جبريل حيران ثانيلا جيو زيارة الواجن چالعنش كارابيلان علام الهدايست خطابجي هبونيلا يا خالق رسول أمين ديرجي بوجر وهدول دور زيارة چالعنو إنسانجي دايوكونو الله شرائع رسول زكت لزه وسيط أهورو من هج أغدية عليش هدينا بجواب هبون هو إنا بخبر بيتون خدوب جبرائيل استا رسول سيقانيلا هيت إناوغين قدياو كيغو يسول كيناس كيناو تادي وقخيني مستحق وقونيو قدياس هيت إناو وقخينيلان أبدال دور عمرو چانسونيلان سؤالت هبونيلا هيثيجي جبريلاس جواب برتين تلونيلا جندرغو عمرو يسول سونال جريتانيلا أنتنوس أزار سون إندال سونو خالجي باكولب صوت بوغو هبديدا ثابت الباكون بيخانا بيت إرهاناس من ويجون تتسبه دور برشواراب شبجو بوغيلان أبون تادو سنگي هيقانا هيثيجي جبريلاس جواب هادينا بطلونا جي ويجين دال تتسبه بيخارابگي بيتسانا بيت إرهاناس دون ويجون دير برت تتسبه شواراب عرش هالده جيب دالاراب نوراسل چراق بوغو نورانيا و حبيباس حسراتا و هدولاسته هم دودا بيخرب نور دون وگيلان أبونا دودا هب نور بيخاني هنجيگي ثالشيلان هيقيدالگي جبريلاس ثالين جواب هبونا هب نور دوبوك أنيش يان قطعگي هبولوگو مالحزده والله يان هيمون حبيب هنشانا هل مالحزده جانستان نور أسلول خال حبيدال هب نور دوبوك أنيلان قطعن جواب گيتلونا دير برازول كانثيان كلامگي هبولوگو مالحال أباچگي هبون برازداگي راكخانا بيت إرهاناست أتسبه أهال نوربيجين أسلول جيجيگي ده بيان هبزين عين بارازه دورارول حسانيلان أبولبت إخالدسان سيوت إياس بيتسارا بوسيزين عجامالده دقائق الأخبارگي لي أحمد ابن القاضي كياب قداند قرب ناقل گدي بوگبين أدي عنو اللهس مخلوق بيجيللدگو أنقو عرتلگي بوگب تسوغويت بجارا بلا شجارة يقينگي الدت سرطارا بلا ابغويت الله سات سبه تسوگي جو بجنج إلا تنگي حبيب السول نور حلق أولو بيت إرهاناس تأوس هالدر الثرب سورات كون بجان إلا جوهر كون يقوت السول حجاب پردوگي هبون هب نور بوسون رحماناس غويت الله تأطلون إلا تأوس السول سورات كون حبيب الله السول نور إقو أزارغو سونال تسبيح هبون جانيلا هلدا خدوب خالقاس تومات أوبا جانيلا مرأة الحياة تلان سارغي إلدا تانيلا هب ماتوت أوس هالدا بوسون تسبيعان خدال تحين جاني بالاهون جيبغو جندا بيخدال جندير برتسين خيالدا رحمان استسانه چون نورانياب أوسال شوت أو سجدا هبونا هب شوغو سجدا ريكون شباب قويل شوغو كاك ركوع سجود جن صداق كامل هبون تبيت أدي عنو اللهس أحمد جن أمة أمانة تنبوك إنك أچونج بسربابي تيجي نخات رحمناس رحمة بالله هب نور الده هبدال نيش برهون عد أنت أنا هلو لوجباز دا بارا عد أول قطرباز دا سان قدرة اللهس علام ظاهر هبونا عرشكن كورس لوحكن قلم باق موت صابي حجوبال هرمادا ظاهر حرب عد الدسان رجانا جبرائيل جن ميكائيل تولغو ملايك سبيجي بطرودا ظاهر حرب عد الدسان رجانا كاراندا ظاهر حرب عد الدسان أبوني أنبياء الرسول العلماء الرجانا جيجي شهداء الجن صالحون العدنال علمكن عمل بقل عرفون الرجانا
Байтуллах, Байтул Маъмур, цинге Байтул Муқаддас, дунялалдат адругел, толго масажидалги, толго масжидал рарал, бак аслул чабаралги, муғалда захир хараб, ед алдасан рижана, кияб готлен сералда бараб, ед алдасанги, бижана бет эрханас, Мухаммад яб умат, муъминал муъминатал, киналго бусурбаби, ислам қабул хабурал, ахлу шахадатайни, عندوزدا ظاهر حرب عد алдасан رجانا مجوسيال يهودال نصراني زول روحال هزدار الثون جالكارال ملاحدين جاحدين منافق زبي عدال هزو روحال ون صداق حد ازدا ظاهر حرب عد алдасан بيجانا باق باكودات ارخودا هرطلا بوغب شيناب رات алда بوغب شيناب معدانياب مخلوقات خلق أصل حاجات بيكون هبجي ظاهر هبونا هلدا خدوب رحماناس محمد النور الدا انقب غراك خلد خون بالاهيان أبونا بالاهون خل هبيدال خرياس النور الدا انقب غراك خلدا شارل نور الريخانا رسول الله انقب خليفة هل ركانا أبو بكر جن عمر عفان العثمان علي معناوي بحسياب خلافة الأمر унқастагот обана таде антлку моцрехун ценгеге хабибасул хақиқияб хебнурат хабқоялда анц азар сонал тасбих хабуна хелда хадуб толалго амбия азул нурал ахмадил нурал дасан хелге захир харуна ханжеге бет эрханас мухаммадил нуралде рахматасул балаял цеги балай хабуна хелдасун хабибасул нурал дасан рух бежун روح دستان رجانا أنبياء أزول روحال شیواو آوارگا سول روح دا ظاهر خراب عد دستان رجانا جوجو سول أمتون مرحومتون محمد الهب أمت هسو روح دا بارب عد دستان بجانا علامة سولگو خالق جدوی یقین خدال جدوی أصلتون کراو حبیب الله کلهیدال خرال دا عمال هبون تولگو روح از أحنا لا إله إلا الله محمد رسول الله هلدا خدوب الله سوچرك بجانلا جاني سانجت السانجي مطوعا جيب غان غرب جيو دنيا لالده واجون بوك إنه بوغب حلال محمد السورات كي بجانلا خدوب غو خلق الدات أسويشون توك هاو رسول سورات بوسون دوب نورانيا چرخدا جانب لونا جندير ويجين كاملاو كمالاتال تورارو أهل برتيناب سورات قيام الدا قوچانا قدير استسانه چون عدو چيزه قوچوغو كاكيت العدين وكون چون أداب تونيزه لحنا منخلو چي هج اوغو هبيان أبيج اوغو هب علامة سول خالق جنساق ادو هاونا هب چراك halda سويرون تولغو أنبياء أزول أرواح حزد أواف هبون نس أزارغو سون أنا إلدا خادوب الله خلق أسولغو روح حزد محمد النور الده بالاهيان منشانا بالاهون بيخان شيناب هسو لغا خالهبون خالقاس علامة شول عمال پیشا بيجانا بيتر بيخارب قوقا خلافة الهارونا خلق الدا هرطوس سانگو صلاة إنالغون صداق نودوي الده برشاراو عاديلاو أمير ثانا بيرال ريخارال چيگي حفاظ الشون تلوهانا تنسرو ريخان شينالگي نقاشالتون هارونا عندو ريخارالازگي حق قبول هبونا قرطلاب ريخارالگي عقلا التلوهانا قطبوز دبر شارالگي وزير زبيت لوهانا معر بخراب قوقا حكيم زبيت أبيبال قلبي خرال أبوني قلال كل التلوهانا شكر مقولو قلده بر شارالين أبوني وعزا نصيحة شعي مؤذن التلوهانا مگاج بخرازولگی مجاهد التلوهانا قابور بخرال چیگی بازارگا بخونکانا ایغوجدو ریخرال چی فرسانال سیاف فالشون خوانارا بخرال حجام الشون تلوهانا کوعبا بخرالگی جاهل الشون خود انا قرانا بخط بخرال خزینا چایلهانا کوعب خط بخرالگی کایال شون بخیلال شون إيابغو خط بيخرال سخاوة التلوهانا قرانا أساكا كوير بيخرال أباخال شون كويعشول أنمالاتال ريخرال كاتيبال شون قرانا كوير زول
الشال ريخرال خي يات الشون كوعشل ريخرال جي حدادل شون شوهنا كرن بخرب قوقا مجتهد الركخنا مغ بخرال أبوني شرع متعشنا أهل خبيل بخرال غازيزة بركخنا چخ بخرال أبوني زاهد زبتلوهنا ناكها بريخرال جي ركيعون سجدونال حت الريخرال چيجي چاناكها بتلوهنا غورتلاك حت الريخرال رتليني لبالثنا رعدو غور بخيچل كوچوكها بركخنا شبني جوجو بخيچل مشركين التلوهنا مجوسيال يهودال نصرانيال عدينال رسول الله نورال دي بالاهيغو هبيچل هب قوقين أبوني الله كند عبادنا دين أبو ربشينا بجو از هرسي هبونا الله الجال رجلان لخلية خلق كنا خالق أصول قدرات دنيا العالم بجانا جندير إرادة تلدا حكم قدرت أبانا حبيب أصول چرخل دي بالاهي هبونيجي هسول تصوصو سانگورب كيناز داغو بيخيچ او دنيا الالده جيواج اون چاگو وگب حلالكي حقيق ياب كوتسالدا كيناز داغو هفلهيچ او هست إيمان خياشل قدر الدا غوروني قدرس هسي تلوراب هنر قوات كي لهيچ او بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تبي بقون قزين دهل رعبي رسول استي حاجتاز حلخيزي عن صليزي حبيب الله وطلز داندي رسون أحيزي إسول حقيقة بيتون صداه وكاركاتيزين بركات قديو طهات أولغو يزرق صليتلول تصبي الله سيرت حبيزي رقولا رحمة الله أوراق وطلو مولد أحليز Este solat fit iki sunnat havilan bogo. Alhamdulillah shukru shiba vritstuye Allah. Hab erkene بعمرقون عد إيدا برزق يتلورو عقلو جيتلون ثاي جيتلون ثيك أو كشا بيجرو كن جيبات أولادات أدري قيجين ترهجيو هلا خدو صلوات رسول الله صلى الله عليه وسلم زبرات لصلت أبيعات وبانجين دي مقورو ألقى علام حيرنو حرو العين الأرقرو أورق زبات ساكي وسيلة هورو خير الملائك زباز إكرام جندي هبورو إسلامي يبدين الدي داندي نتلك أرارو داندي لون صلاة فيت أون طوها قدو هويزين هسو بركات كشون شفاعة الرسيزي الله صلوات لليو راتل دا زهير لزي زمان عقر لدال علامة التأتنا علم بقل كشيش الكتاب ازدي ركدال كنا زيقو حقلنا حبيب هبور زمان حق أو بيشاسو رسول دنيال دي وجه اندال چيزي بك الت أعنا تقولغو إنكار چعازي آخر زمان يشول أورق هوي ليدال تلقر الإزل كرمو كيدانيكي سخليجو سعادة نسيل هراب إمام بوكب أهلويال الله سيرت سبون هونا أحمد قدو إسول أمة لنراتي قدية بروخ البقو روخ لدا بتئزين طهايست صلوات اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى
آله وصحبه وسلم. Adam النصل يصل وصل ويجانا نيجي جندير الله ساتسبي تسويقي نور ظهير لجيو رزارابي ريجينو دي ويجرو نتلر عزيز علم الخيرا هوي خالق قصد هبونا تولغو أنبياء أزدي إلهام هبورو بعلمو معراج الدقي أحون أحمد دي منسنا إزدي ريشترالت أخاط أهل خبر بيتنا خدو قرآن ريشتن داد تولغو إلناس خلنا حفريكو معنا بوغو علمو برهارو قرآن قدرو هبون تصاليزي نتلدا كدوب شونا قرآن طبيعات بوغو طه رسولغي وطلون صلى الله عليه وسلم تلازين بيرتسينا والسلام سوكتون كينالغو واتساز مكة شهر قوان غرب قرقينا بمزرول كانتي كينازيغو حقلرا مرحبا شهر ربيع شفاعة هزول صدبان دنيا العالم بخرب بركة خيرية بإتني أحمد هورا بصردو ثم الحمد لله ترلا زالتون راتيدل دائما صلاة السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم زودو بوك اون بقالكي قدرو تسونون ترستي قاسي شهري موصلكي تسر أحن بيتسرستي حد قمر عشيق استي عالخلشان أرقرستي باقون طلبات لباج غويت أجواب طولستي بيت إزين تلتساقي عشيقة صلاة السلام خيرية وأحمد دي أهلو أصحاب زبزدي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يا نجر دين العين ضيع له قريب أني بشصل صلى الله عليه وسلم الله أصحاب خلق الديت أملا أن هلكلي تولغو دنيا الغوان غراب دورنور بك إنج أباني جاغوت أريك إنا آن سرعدين كفرزدا زوبل راتل العاشقين كوس الجان جوجح لوح قلام حقشون ضيع له بيجي عرب خلالتي بغو خالق أصل ذات الدي فردو برخون وكرو مكة يسول ترجمان توغيدو نجري خون بركة ربيع الأول أحمد هورب شهرو بركة خيرية بإتني أمة بخرب سردو صلاة دودي أورق الله صلى وطلو سلام دودي يا سيد مرسلين السلطاج الجنة الأصلغو رسول الله نور تدل صلى الله عليه وسلم صلوات بيت أنا عن عد إلتوليب جولارو عبادة هبول سود هوري عدين خدوليب شيطان لو سحركي صلوات البحلة أحن جبيت أنا عن طهاوخي قرني عجبكن رياء أسول رعال إلدا قولارو أخير عمل تسألتول تصدر بدا أسقوب تسيكون كارل منهال هل راحتي زارو لله رق غافولا بعبادات عدد خن أنيلا خرياست الصلوات سندلكو حلط أوليلا حضور هج اب ذكريال أثر هبولاريلا أما صلاة بيت إزي بات أتلقو هج إلا هدي عن جيب خرياب خالق اسكي بيت أراب بيت إزي نتلتساقي أورغست الصلاة أبي زيكي بهايب بهاجين ديرك أدياب جندا بشدا دولا دنيا تلونجي شغري اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى
آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رحمن صوت صرالدا صرخور خرو أورق أمة أحلق رحبص أرو شفيع شفاعة هررزي هبولتت أقو حبيب هداية بطل رزي بطل رسول الله رق ألدا نفاق بوغل قبيح هرورو أسد قوس هرال إنكار شاعي كوباي غورارو غلبات غزاوة هزول إمين أمة هسول برزو النور بركدوي أورق الله أسلور قوات إبيلالدا أرهيوغو الله رسيه إنو هون خدو عبادات عدامزدا بلكو يو علم كرامة لول كرين جانيسات أورو جبرائيل سراق ألدا سرثو مهرج أورو. مرحبا حبيب الله حلم برهرو إنسان ثم الحمد لله تر أمة رتدل برك ربيع الأول أحمد هور شهرو بركة خريب إتني أمة بخر سردو. قرآن الله رحمنس يا محمد أبيجو إسول قدر خيالوت خليفلي كلبيلان خرياسول أدب كوي أمة تسول فرض تدل أداب الله بتإزين تلقو يز استسولات. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. خالق أسخص هورو حبيب الصل خيراتي صلى الله عليه وسلم. خلق أشبيتون قيمة لون رعالي بقونرو بحر محيط الدسان رعارت لن ثلارين رسول الصل أسرارز إنسان حيران هولا أول الدا ويجارو أخير الدا واج أرو أدام ويجل الدقو أورك لنوك أرو ألست بربكم بيت إرهناس يقولر قويت أتسب جواب جنت سبلا ينطلرو جندي علوت أولابغو مخلوق أدبيجيناتلو بيتسنت أخاز دا جانب بطل رستباتو لو أنطلالغو زوبالاز دا خيرية بعرش كرسال دا الجانال دا جانيرغي جندير تزار كيبغو قارو كينال نيجي تسيريسل رسولاز ديرشت أرال أخاز جانب رخصون روخ جندير بيتسارو دنيا لحلو بك نزدا بصور بانب أهليال أزان
إقمت الله سلوت اسم جندير خسولو الله تعالى يسول أسماء أصدر هتلسان سابق أيال دا أنس قصار جندير عخل هبرو هركينا وقود أندقان مستحق ألصارزو عادات أزرقو يلدي يوغور السول باخنج او خالق أسجوي جارو سورة هلدا جبرائيل جندير براز داويخون خاصة إسال تقلارو أدقيك إيغو نوخال خالق جنداويخارو خارال إبرقين أمين جاغو جندير هارورو جندي هارورو هل خونجيو يتيم ثارو أمية وثنوك أرو الله هس قدو هون علم وثنوك خرو ملك مقرب يجي نبي مرسل هز بخيج اب مقام تقرب كامل ثرو هنا النجي أديانال جنداس ونصل ثرب خسي جندية هج اب قرآن كتبت لرو كتب زول معنبي هنا جوجاني ثرب معجزة هزول أصلو اب خالق أست أنرو قاد عدين بيت أبصرديت كينا بجوبي خلو جنديتسا حد صوتوني صام أنسلين وإنسون لو هو إنا بمسكا سلماح عد الله السباق خنو نقبو قب جماعات سبيع عدين بيخلو رعاد جنديت لوهنج او ريت إلا دات أتجاج او واق انجوت لجانيجي عرض انت أدي واق خنو عدم از دا كيداغو حاجات جندير بيخيج او يوم أتلت ويخناني حق سنگو ويخي تلولو ويخون جدير برشارو راك أدا أنتي هج او إنسان أسا جهلو أن عليما وسنتلوهارو عدم زي جنداسا هرات برخونك أسايزي هيدينگو جو ناقتون تقديم حرم هبورو متعيل سنتلوينج او حق أستي زي باينج او هبك إيال داسا گوگو جو عمرو يسكو واتسادو دنيا تون جو نقلتون أمت بستال ثانيجي برزاخي يبج أغوثي كيدا قد أسا إنج او أمت هسول كينالغو كويشال ثيك على عمالو كاميج أغو جنديقه ملائكة سراج أنو راج أرال على مازول ثيك ألداسا وخولو سيئة الراج أني هرگي چوريان هارولو هدينغارو لايالدي زيارة الواج أرو أغو جنديق زيارة أبورو سنوك أنيو مغربي مشرق الدسان أمة صبوت لراس صلاة سلام بيت أني هبجي بسين بولو يوم القيامة هلدا خلق أدبقين هلدي أتسبع إزرائيلاس خطاب جندي هبولو جود أدي وقنج أغو نقيب علامة سول أنبياء الرسول هرگي سن رقونارو سنگي عراس هتالدا سيرات كن نظام الدا جندير شفاعات هالدي علام گو حاجة سولو الجان أصلو كوابي كويرت جند سراه لو جو جان يتلوهنج أغو سويگي چيتلوهنارو دنيا الأخرى يلدا خانفون هورو خلق أصل مصطفى رسول زلتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيت لورو رتسوية الله رتسكي محمد الله حق أو بيت إرهان حقوق الأرازي عجيز النيجير عفو رحمة يسول عفو جراهون غفلات غلط تأسط لهم تي أهايا سي حق أب حرمتها بيزي حلق اج النجاية عدلها بوغي عدل يسي حق اب اهل ثانيجي اخر زمان ثيدال بتشابي خانته بيت ارهن اللهس قرآن جرشتون قدرت هبرو سيد الانام سماوية بلطف ادگي شاخون اوغو علامة بركة شرو شرك هلدا سلاغزال خسر هريزي
خالق أسويت أرو بشير النذير بصر من خلق أصلي نعمات بيتلزي بطلق وتشارو قوي أمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم مرضا ولهم عذاب مهين. قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون
صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال
أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم هنجي عند أمي واتسال عشق نجور باتني علامة شلغو سيد حبيب السول بتسن تسبه هبوراب هسول حقيق يبنور قواتيب ظاهر ثياشول مولد باي بخزين أدامي داساك عرب أصلا بازوت نقلشون أحمد النور رشت أنا عبد المطالب دا هل داسا خدو مطلت جندير مغزات لان قواتيب رخص باج أميخانا هب نورانيا برخص زودو باخون أنا زودوسا عدو باج عرچينا بغويت تلوهانا غوت اودا تسوخيرا وچه خورخون جندا ويخانا منشيويلان هيقيدال نوحو جيلان أبونا نوحكو عادين غوت اودا يا غوت اول عرطلال دا عبد المطالب اتسا خورخين قاست أبونا هاب غويت الدا ساندوية بوت اهجين أبونا هنو عبد المطالب مطلدا سورج أنا خزان هابون خدوسا أبولا هاب هاونا أبو طالب كون عباس عبد الله كي هارونا وهاي الحالات ياتشون هل حمزات كي هاونا هل شويا زلغو امين عبد المطالب كولا إن سودة نقل الحراب حبيب الله سلنور هستسان جندرغو واس عبد الله هدشونا عبد الله عمرو يشول علوكان شده واخون عبد المطالب السي خزانة لأرغنا أمينات خطبات هابون وهبودا أسكو أنا إيالغوغي رازيلهم الحمال دانده هارونا وهاي بلياس حالاتكي هب سردويا لياتشانا واسكي امنگي تصداق بحرالهم تلوهانا إبالا شل أرهبه أحمد النور باج اندال بيتسين حلق أولارل علامة تلوهانا هب سردويا لكاتانا قريش هزو الحيوانال حبيب الله حويزه أمينات قنچانيلان أبو قبيس أبو رب معردات أدقي باخون ملعون إبليس جيجيدون شايت أبيراك أرانا رحمة شل أوراق إبلا شل أرهوه واج أموغيلان أبون قوشاب معيل رقشونا رزوان ملائكسته اللهس أمرو هبون فردوس شل راهبي هب سردويت راهنا هدينغو أمرو هبون أحز ملائكت أمون
زوبال رات الدا جانب خبر جت إبت أنا أها أره واج أراو أمينة هدا ثايجو رتشابا زبوك أني باكليج جندا خويجو باك باكودات إرخودا هرتلا بوجب شينا برات باك باكيدال قاد عدين قاسي نورال قوانغانا شامسلول الكايالدا بسرايسلول قصورال أسكور روجل كينيجي برازدا تسرچانا رسول أره واج أراو تتسبس بوتسالدا تصور خطاو چيواج أون روخل جندا بيتسانا دور أره واج أراواس سيد المرسالين وجين أمينة هده اسم حكانغو أبونا منشوچي كولو أبون أمينة تساهيقون هسول إمن أدم دون وجيلان جوابتونا كيابل موتسالكي تتسبسل كينيجي تويجي باتايا وچياس دوبغو روخل بيتسانا دور أره واج أراو سيد الأولين والآخرين وجيلان هسكي محكان هبونا منشوچي كولو أبون سؤال هسي جيتلونا شيس أوارق وجيلان دانده هوجينا سبب موت هسكي أبل موتسالوت إدريس أوارق شوانا شو أبل موتسالوت هود أوارق واج أنا أنتل أبل موتسالوت إبراهيم خليل الله خدوسب أنتل أبل إسماعيل زبيح الله مثل أبل موتسالوت موسى عليه السلام إج أبل موتسالوت عيسى روح الله شوانا شواس أمينة دا دور أره واج أرواس أنبياء أزول ختام وجين روخ البركنا ربيع الأول شول أنت إلك أبلش الله سول خزينة خلق الد زاهرتنا خالق سول بالكويا نور المكنون الدسا فردا والنكروسهم زبال رات الغانغنا زودوسا عدور رشتون ملك سبيراج أنا ملك سبزدا كودوب صوتصو بايراك بوك أنا باق باكودات إرخودا كعبايا سولت أخالدا ملك سبزول كويراش سبب قوغي هبج أنا زوبالازدا سانتصوابي دالوم عدور راجون علامة راكارال چركال عدين روك أنا راهون زوبال راج أنا حنچازول بو رشت أنا زبارجات يقوتاشول كورتبال هزدا روك أنا هلبرتينال حنچازول سوراتالدا جال روغل سورون أميناتل روك ملك سبز بوسانا بيت الله هالدا عدين سورون أوافال هارون أهل روخ الهبول روحين عن روك أنا روكو تشيغو هجوغو جيغو تصحيك أراي راك قريتهم أمينات راحت داشلون تلوهنا راخصال مسهدل رارال عرصول أباريق الغون أملاكازول توقوقا هوايال دا بيخانا قچاراي أميناتيل سنه قزي قاسكانا كوربهون إبريق قازول توياب جنسا بوسانا برازداگي بيخيچ بيتسوناگي راعيچ عزدا ستورارا شراب جنسا هقانا قچالو حالت أساون أمينات راحت لنا وحداتلو راحت خوي جيگي ركت بوك أنا بيرتين خياتلو راكات جال عدنال ريجنچ رتشابازو جماعة جندات أدتلو هنا هل حرول عنزابازوت ظالمة فرعونيتسا ظلم يالداشلونچ أراي أسياتكيك أنا أمينات قاچ أدراي چراكان لي هبوراي هي امرأة الفرعون إك أرين بيتسانا عفل عبد الرحمن الإبل أمينة هلي صهيبات بحنش باجون هب ساعت أمينة الشيخال دا ملير قوانا راشتالت إنال دا جانيو جوهر عدين واتسادگو موتس عدين بهمرگون حبيب الله هاونا هب سردر خراشيگي ليلة القدر يشول خراشيال دا ساگي خالق استوك هابونا هانا الله سرت سابون سجدايل دا رچان أمة تركيلان هرانا أمة تشلوني روحرغل هزول هبراو هديناو حبيب السول أمة تلوني تروغشول راج أهوك أدوها وون هنجت أدي ركخنين أدي عناو اللهس إكرام جندي هبراو هسي نتل أدي ركخن تأق قداها بجبوغو جندي علو مخلوقات بجراو شفيعسي شكرو هبو نتلقا رعالدي بكخنارو راشتالت إنال داروغل تولغو معادنازي مستحق القيمة تلزي بجارولارو رحمتلون جيويت أراو أورق هوغشول نتلدغو حلق أراب حبيزين هسي تعظيم مرحبا حبيب الله لك شرو نور الهدى مرحبا حبيب الله لك شرو عز العرب مرحبا حبيب الله لك شرو أبو القاسم مرحبا حبيب الله لك شرو أبو الطيب
مرحبا حبيب الله لك شروا نعمة الله مرحبا حبيب الله لك شروا روح القدوس مرحبا حبيب الله لك شروا عين العز مرحبا حبيب الله لك شروا عين النعيم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله محمد نبي الله لا إله إلا الله محمد صفي الله لا إله إلا الله محمد كريم الله لا إله إلا الله محمد رحمة الله لا إله إلا الله محمد أمين الله لا إله إلا الله محمد صراط الله لا إله إلا الله محمد نجي الله لا إله إلا الله محمد سيف الله لا إله إلا الله محمد ذكر الله لا إله إلا الله محمد حزب الله دور مولد قدو هبون برتت لراج انروگين واج امونگي هبول شوك هارولا دودا حبيب دور شفاعت شويالده انش خولالده روگين شوان جر مجلس هالده هارولا دودا حبيب دور امتلون رات هدال روخل هبول روگين روخل عقل حبيزه هارولا واج حبيب واج انالده بوجيگو نجد اده راكون روگين جواب رازيگو هبه هارولا دودا حبيب روتل دوده بوك انال داندراك ارون روگين رحمت بيتلزه واج هارولا دودا حبيب هداية الغابو راهزه قولب هجين قلالگه روسون واج هارولا دوده حبيب حياتون أحبايدال عيب هبوگت أها أطفال از أموموزول أدب كون با كونارين أدب تي محبتال جانبگو عنقولشول نجر أدب تيالدا چووگوت أسطلوها يا ربي برتين هبه حبيب سول خوبگن روح هو إن المحز داشون صلاة سلام الداشون يا ربي رزق تلونتلي حبيب سول شفاعت هب نجر مجلس هالدا داندشار الشنازه آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبول حبيبت إرهان اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم
صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا النبي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد
النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا إذا متنا وكنا ترابا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين لمجموعون إلى ميقات يوم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا ديرك أصل الحبيب حقه يشصل رسول وسيلة ريشتون تأدي هبولتون وجعن وقين هردلقو عمرؤون نشت أعرو هردقان هاجي دوقي الشنوقين شفاعة كامن توقي شامويل الدواد الواتل تركو تلدسا مسكين أو تصلاغوكين بالله دير حلال دي حلاقة دير موزادة ثرب هير بها تيزي ليدو يقولين حليلو هبيدو تساقو كوميك هادير عجز هي ثول عرز هبيزي بك هجين هر رابدي هيلان حيلي بيت إرهانستي دي درعي بتقصير الدات أسا مونغو كي تلوهن تلقو خلافة الغي الهبي حقيقي يبدور أداب حبيزي حلق أولاريب حليكا تاوچير خلدا دونغو كيرالدي هيجو رحمن استيت الأورال نعمت الغي لان روغو لانيغي شكرية لي هنرغي علي هيجو هداية الغفو تركو شريط البوغيسول كوشلابي عمل سنان عيبج أن وچاقوغي عذر هجب تقصيركن توبو هبون وجرو هويت طه دون قبول درغو حلم يلدسون حرام سولرات لدي رتلرك الكي هبون قالالدا پچات كي جوان چانگي سونل تيرانا يسريبالدي خور خراب خيوال جيبو حرب حكل چانگي بيچانا چرا خرو مسكينس چانگي خيوال حلد أنا حجگون عمره حبيزي عميرب أنيش كان خلازول أولا خلدي إبراهيم خليل صول أحي شراتون هون إلهي بلطف يال وچنا حبيب دقي صلى الله عليه وسلم هنجي تانيك أريجو چونتيا هب دنيال چاگو دورول يالده برچون أنيشت أبيدال تأدو سنج أونيجي شيب هنجي داغستان الدي هنبغو قدرگي شون باقي حالدا خود إزي هبدور أولدا gibi خون ديرني مراد أبانين دين الصلوات سيات سزدا شيب هبيلي أبارك صلى الله عليه وسلم شفاعة هذا خلطون دور طريقة هبوليل هل مريد زبازلكي دودي أمانة حبيب صلى الله عليه وسلم دير هنر هيج أونيجي موج أي دودي بوغيسل ديدا اعتقاد بوغي قوقادوت سبلاهي دودي نسبت عند عرب طريقة تسل أهلو الله سيال دي شوزي كوميك هبه يا رسول صلى الله عليه وسلم مسيد الغونغوزا سان چاخولي ماء الحياة بيت ليلان القيدال توبازابولي هوغو تهادور كارانداسان كانتي شي بوسوليزدي كيفية المالتيان أمريكي هبون بوغو أمريالدا ناقريتلون حالت إهابي غوروني توك أبديدا الحلب جو علمي يسلوكي هيجو عريفو نزبيت سراب قبول هابي غوروني قد إسا خبر الدي ركي فالله الله هب أمرو ديدي باج إن دودا الهيج إبغوري سول دودي نسبت عند عرب سلسلة كي بوغي سول سادات هزدي خون روتلي تشبهات لي علو هزدا غورتلي مالسوتي دونكي مريد زبيكي زمان الداري قرب رياض الداروغل ضعفاء الرجلان بتشبه قي هبونتي هل خيريا باك أزدا حلون هبرا دعاء هاري بيت إرهانستي قبول هبيان تيان هبول سقراج إني عجيز الإخوان زول أرقرا سلام بوغو سيد البشر دودي سفر الدي رقيني قوة هج الشينازجي شفاعت هبيلان هاريجيت أدقان بوغو هنر هج إب شيخ بوغون نيشال حل هبونيجي يحري خندو دار تسوي إخيت هرودون فقير مقام الإخلاص الدي
مريد زبي رچيني بچد هويان هري وهابون كريم است كمالازوق عشيرتون عمرو دير أنانيجي دودي خلوغو حبيب ريخون تلرويلان أخيرازول حيرانتون أخيراز دا حيرانتون سونو سونال تيرانانيجي تابو رزقتون تلو ريتس الله سيبوغو أولياء الرطليال إزوت الفانتانيجي أخلاق حميدة كوزي حال قلب هيجو زنادي قلقون جواي راك أثناقي جوانيجي قلمات صلدا چانجي تفان كينغو خطولب هيجو يا ثانية اثنين أمة تلق ديو درغو مقام خلهبون هبدي هبولتي هاري بيت إرهنستي هبت آئفة عنيان أدول بلا هلدسا محشرة القيادة مناخت أعملتون راك الرسالة ردالجين بقاني دا وقوف الدارو كونيل نقشوبان ديو نزول بركات هالدي خل تلل توجه صديق أكبر هل مريد زبي رخون يا خليفة صديق دين ثم خل بصور دوديجي هاري بوغو هبولسون وسيلان هاري فاتح البلدان دوتسكي رحمن استي دونجي أحباء ألغي رحمة هبون تيلان يا أحكم الحاكمين حاجين رزقتون هبي حرام دي أحرال درغو هالبال رغشل بعرجل دي أحرال درغو حبيب كنجي حاج عمره قبول هبون رقورت أدرسينري اعتقاد كامل هرال كينوغو حجيزبي كعبا بخرب عدين من ويخون روخ خزري زمزم هقز شرال طولغو مؤمن زبازي طهايا سل حول سل بود أنسيب هبي صفاقين مرويال دا سبون شينازي سيرات أصول تلود حرام أصول أدب خطير دنيا الأخيرة الله ذلي فالدا جراجون تحياتكين برخرال بترال دا سقرب راس ريكون أزار مناخت أبي چورون راتزد هري يا عزيز أيام تشريق أزول واجب جيت أبي زبون طواف الوداع مكة يلدي رجعل محشر دي أحد المحبين الغن صدق حسا سؤال هيج أغن الزن دي رچگي رسول استيقاظ تبون مدينة دي قوقرل قيمة تبرول لبيخون هسل حرمة تبرول حبيب غندان دي هرون روخل المجلس الدا جنة عدن يلدا عدر جسي هريجي بقي عدا هبورب زيارة الأجر الله has قبول هبون أزاري دي بخاجي أحد الشرزي شهداء أزو بركات شفاعة القيال نصيبة الهبيجي ثقيل دا أنسو صون تسنقل بقرب ترخان هبيا الله إقليم ظلم يلدسا إسلام الدات أجرب جيرنك عدا بيتسلي قبول بقول عدب نور بيتشان بوحيزه هبيا كريم حاجون عمره هبيزي قسكر المؤمن زبي راتي حل قولي الله حرم صورت لدي حبيب صلحبول سوق عشيق أهل إبيكي قدر هبون مراد لدي شجري قبلة اتحاد لدي رتحل بدرهم آمين الله يا الله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى مناه العمرو عبادته تدرت لبوجو دخ زيارته وجه نيوجين وصل رشت أدي يا حبيب الله
حرام الدبوجب عشق سنج أجو سفر بو شوج أو كركون خلافة أسكوت صانيجي إزمان سلوك خاديزي هنرجي عج أو علوق خنب عمرو على الخدا أراو علم تصالو لسول مختخوت أراو دور وارث زبازول أمرت أباليو أها جرحل هبه حل شرو ديدا حسدا زوج أوراز تلق أربراك رحمن است أحي صخبي لم هزدقي ديدقي تأسقي تلوهم أريد أيان أحي يا حبيب الله دور شفاعة الدي خلصن راج أرال أرو غيرت أوغي يا رسول الله رحمت لنويت أرو خلق أصل هدر خلف هيداشير توتسات أدحت لورب حرم السلرات راس كنش هج أغو مرخون طولب كوت منجانيو خودرب مدينة يسول أدب حبيزيجي هنرغو هج أو الجنة سول أخيط تكباز الشويدال شكر زيجي سانغوباتيج أو ثاي عقلو بوغيلاز بيدابو سوليب مسجد النبوي أني عسق ينفس قياسو أنتو تروغنيج سيد قياس مختارو توقشون روغين دورغو هدولاستي هبيد رويان هرارب أحباي يا صاحب الغور بات أولاف شيناسو خود إتقان روغيل نيج قوات إراق خيزي مهدي ويتشايان يا مظهر الإسلام فاتح البلدان توتساقي باي أحي أورغستي أنت أزرق أصحاب جاني وقروا جنة البقيعان صفات برب رسول الله السلرق أصل أهلو هرجي جاني رقون قدرت إكرب قرآن صلى الله ظلم يلشقروا ذنورين عثمان عفان الولاد هسكي وات أنكورب بعقي بخرال بكوغي جوجاح مؤمن زبازدا أهل بقيع سول حرمتكي هبون هزو قراج أرال زائرين زي زيارة قبولهم بركة كشون غشفشين بتزي توفيق هبيجي وحشية سوج أوراث وجيجي روسون وحود سوق قياس قنشرو أساد سيد الشهداء حمزة البركات وحود بخرازي رزقي سنتلقي قرآن حديث هلدا حكمي قطعون قلال شبه سوناس خوچنگي خواعون خبقي عالدشون مراد جيت أبان أهل مدو هليق رشت إن هبرو أوغو دنيا لالدا صارت إبيت أراو أساين هج إب بركات لون كارو بركات الله هبون راج أرال هلبال هرش هميل إمام دوتساقي قبول داغستان قاس هرب قلبايا سلطسوا صاردو رخصنزتين حقوق بوك أنا إقليم جوج أحرو كبريتو أحمر كيرتالران رخشانا دور مناقبال مغرب مشرق ألدا جالت إريد أرال أد قونوش وانا هال دور سيارزدا دين أصول تشباباز قيمة لونيجي دليل أزول سويال رق خاندان دي دويني أرغل شيب إمام الأعظم عدم الشيبسون قرقدانيجي دور درجة مقام بيشاستا أسكوم بصيرت بوغزدا بيخون بوغسول بيدوتلكو باتهرب روحية بإيمان أمومزول رقل إرسال الشورال نصف بازدا هرطلوب قلم بعيرو مصنف بزجي تامون راتيج أو كفر شلال هاجي شامل البيسون شمائل القرى معارو لصول روخر لمرت هاجي هوت لرزي روت لرغون صداق رقخون يبقوياس دور رغزو بيتسون دونك أثالارو قلدي مات فسيحز إخسيزي تيلا رغو تكتيك قون إخ هبيلارو تأمم تيلا هبجي هنار بوغزدي
مرحبا لك شرب ربيع الأول رسول دنيا لولدي واج أرب شهره واج أرب تيجي بركات رحمتكم حبيب وطن الشيناز قدوها ويزي دين أصل أهلياس مجلس الجيخون مولد الأحلب حرمتي بموت حلق أرب تبرع مؤمن زبازول مسكين فقير سي رزاي القيال هدول هالمغزبي توتاز داريخكون صحوق خيزان عدين عدوش ألب وطس عليل أزده هطلب رطلي محبات روحانية وحلاس تسيها بالموت صار برتينو حبيب حمر رخصيزي رج أبو السربابي بسم الله لزين بركات رحمة الله أصلاة نوغيو استاذ صلاة بيتون صحبات هبيزين صلاة بيت أرسي شفاعة شلو شفيع هيوغي ثول طلب هبيزين ألقوا علامة ثول أمين جيل هيدال أماني لن أحون حلون هريزين هارون وج أرسي كوميك هرزايو رسول استكبرل سيرك كنت جزين سيرك كورال كورال نقج أولاريو نتلرغوت أهلغون خورخن هبيزين هسول نورانياب زاتالدات سيري حضور الداقيتشون فايز باسيزين حلق عرب كوتالدا معية هبون معنوية بصحبات كامل هبيزين كمالا توت أوك أو هديل أمامي مجلس بيرتين ثيزي أسكو أحيزين الله خلق أثلي رحمة لهم طراو مقيم سنة دليل لهم كوزين دليل لهم جو كوراو مقصى كولاريو صاحب الوسيلات سويت أميزين سوي جود أمراو فشمان ثولاريو شفيع جنرك إني جيجار بقيزين الجنة الأرقراو صاحب البراق سدرات الدشارو معراج الخان جن الجن إنسازده بيت أرو رسول روح خليل قوتيدال نيج قبول هاري روح هج مخلوقات جمادة تلقي دوين رزال فنشارو خليل نور الرحمن مناخد آبازدا دائم ثانيجي درغو أمة لدال رحمة صبهبي صبهارون باج اندال عالخول ريت وجكي رازي هابو نقخي بيت أرو كريم كي عن أدب هج نجراتانيجي نظرات قد انتوغي نجر الأفل الله ويخياسي مت أمون لدال مت آل بالنجر أراي زهري هارون أحي بيدال جواب هبيزي هل أقدب زيجي إذنه حقوقي الله دور حبيب قون تاندي هارولي دولا رزق ثمتلي مؤمن زبازي من رازي الشينال شيخ زبازول شفاعة اللسا محروم هاروغي آمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم
أورك صلى الله عليه وسلم أبل قريد خط أنا Allah'as amro habun zodossan malaik vaçon maşrik gun mağrib aldı ju sörezi havuna zobalazda ratlazda adamazda jenazda jindir vilada taşul haber haze habuna halikası khriyav ahmed kralahize hural gun malaik sabaz boyal utsun ruk ana alama sulgo emen adam ikvaçana ikram tahiyat habun heskik odo havuna Iyabgo berda hortlob nadalda ubaçhabon dir khriya was abon wo khundan çay habuna habrix sarab kutsalda zobal ratlal gesveron saat hortlob inç ogo habib roqove shona qorid goje yik aray ebel aminathida hale durgo was abon wo sun kudovetluna rasul jindit havorab sordo itni buk ana irhasatal khalqashe emeral zahirlana Hep sorduat Ka'baruk kutakaldak obok on kinalgo qedararal kançal udure gana Abdul Muttalibitsa tawaf habulevuk on hedin Ka'ba bagaron jinda bishibitsana jigigit o khabrakhat udabe khungi busun sujda Ka'ba habun hebge jinda bishana heldet ade Ka'bayas Allahu akbar abun qits ol takrar habuleb hebge inda ra'ana ولد محمد عليه السلام أبون روخل هبون بيت الله خدوب غرغدنا هوات إفت أحلب تشيجي هرات رعنا أمينة تساق محمد هونيلان أمينة تصربكون هرات جند راعدال عبد المطلب تساقو حلخيت أعنا حلخيت أعنا تواتشونت أدوسم رقو أنا أمينة الحلت إخون خبر حيزي وقنا خحب نقطر عدود هشل الحجرة بخنا هبديدا بخلب جو ماتلو دايلان كنا يجونجي دون هج إلان برال جنساق ايك أنا بات آيا باك إلان كون شاكتاريزي باج أنا رقشلوك ألت ايجي اون أمينة أحنا أمينة نتساقرون قوات ايخون يكنا قيمة تلزك أولارب عجائب مسكشل ما حاش عبد المطلب سكران عدين تلوهنا تلوهرب جو بوغيشان هيقباق هبونا هش محمد هاونين روخر جندا بيتسانا روقو جانيو تلوهيني قصد جنديتسا هبونا باقخون كودوب خالچنگون توچيت سويت تلوهانا ملايك زباز هبولب زيارت اوبايچ اوغو تاده انسان وچازه ازنو هچين ابونا ابلا شل اورهيوه احمد واج عرب سردو رجب مصرول خرياب روزمان بوكانين بوغو خلق العالم الدغو هب سردو ريخرال ريكين حلق ايلارو طولالغو معجزاتال طولابغو دنيالالدا خانزا بازول تخباق ال قالاغورتلе буссинчеб цохониги худ ичо цинге жалго ханзабе ахрасалсун харуна хеб қояс раи бицун қалазе эзда қойчо машриқ гун мағрибаслул ухушал рохел бицун цуцакхе зияратат замана хвадана Растал хайвана зулги хебго хисабук ана Хабиб хавун тезеан накхасаго қот ичо Қурайшия зул боцце цир адин гаргадана Расулуллах хавизе аминат қинчанилан Антлко моц Ахмадица урхи бара мехалда Цар Мухаммад лейлан манхлизе малекшана Макхайлда вук арав Шамасул Яхудияв Хев хавураб сордоял цехолдизе тлухана Лабго хасав малаик Ахмад хавураб саат Хевзу до вачинелде кулукха левачана Рихул миск жинда бугеб ибрик цояста кодоб Цогия сук абуни меседил таст бук ана Таст ашлул унқо ракхат унқо жавхар бук ана Хеб таст дунял бугилан малайкас лай хабуна Бот араб рак босиян хабибасте абуна Хабибас хирияб койр таст ашлул батлут луна Шаларев ихуларев чияс харат хабуна Хес баркат бугеб маскан Кa'барук босанилан Қиблатлунги Аллахас хессигин уммататле Хеб Кa'барук хабунин хебги лазе хабуна Шаба билеста кодоб тат алачан сук араб Бараб азу ан қахаб цаққаб дарай бук ана Дарай дутл жемун шураб нубуввататлул мухру Босун ризван малайкас бухналогода чана Мухру чалалдат себе киявго малайкас Ибриқат тунт аст ашлуб антлцулго черх чурана Аминатил урхибе Ахмадил зат буссиндал Хиджаз Арабиязда рақо сунт аса ана
زودوسان رحمت رشتون راتلوتلان رزق باكون بركة العمرلون باتأيب حلتلوهنا هاورب سردويلكي كسرال خلابيخنا خانچ ابورب شينابجوك الله غورتلبوسنا فرصازول ازار سونال راكارال تايل سوانا خينال قون قواريلي كون كينال غوغي عودانا هاويدالغي خويدالغي خلق اسل رحمت لراو رؤوف رحيم ابون صفات جندي هابوراو هديناو حبيب السول امتلونيت روغلسول امرو алда накрытлун бит эзин хесте салат مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير خلق كلهم دائما ابديا بصلاه سلام لله الله خلق اصلو خيريا ودور حبيب احمد ده اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى
آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى
يا بيش الصول أوراق أمة خيري يا حبيبي حقو لبهج ونيجير نظام الله قديزي زمانك وشتو كدا كفر عملتو كدا كنا بقوشول فتلهون شرقتم كنرغو شلو كبات صدشي صبعات إيداو الله عفو هبون تجوني روشي زباك قوهجو هبرا حموغيني جي رحمن أصو شياخي شبني قدال الهجو درمو نجاة قروني دينات القدر هجل قلوب الراتانيقين خابوها بي يا الله أحاربني جر مولد حلال حرام جبراب طعام بطالانيقين قصات لها بترهام هدا نجرازي هجين منوط لندان دلخراو دينا لوات سياسازين درغو شفاعة زو شزا بحبي بودا حساب سؤال حبيزي عراس الديرة چندال نچون حقو نشتوغي حقا رسول زخام آخر زمان الدكون زنوب التكارونيش زبانيات الرجون بسرا حريز توغي توبو يتلك وحلاب أهلو نجرو قونيجي جوجا حثو تدسا توني دوتسا أولا الله غفور الرحيم حبيب استات صدقي تعدو بلا حلدسا أمت خسر خياتو خسكورت توي خليق خلق بجرا وبيت إرهام أهل بيتسوك أخازي كلمات نجي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببيت إرهام الله منتصات لها تلقو خطا يلا سا خلقات لغو خيريا دور حبيبا سعلو حق بشايات مشارل لازديري دهورتلو هاوي دونجي بيت إرهان هب درغو فضلو تدال يا درمونا هزدا ساق غفرانكو دي يا الله أحبو قدو دخو دور زعيفة وعبد السوء عسيان فيسقو شكني فارك إتلانا قبوسون رياس معات اللسا وتصدوتون هويا يا درعاما للدسا رحمة الله كل ثلو رحمة دودي هار الله هدايات حصوها بحول قوة قدس يا قوي يا عزيز
قبولها بون تتوبو تقصير كارا وغسول يا خلقاتلو كل خولو خزائنا زو مالك منقوري ووهب هجين جوبو قوت لي هرارب هريلان مخلارو مخلوقاتا ثو رزاق رزقي ثونها بنيجي حبيبا سو شفاعات يا مجيب دعوات استجيب دعانا يا رحيم المذنبين شورني جير منهال يا مقيل العصر راتسني جير خطابي يا هادي يا موسابي بالأصحاب رقزار سبب يا مقالي بالقلوب تنراك زتلما يا باعث الأنبياء اهدنا بالمرشدين يا مفاتيح الأبواب راهد صوبة ثوفو يا بسيط اليدين بالشين يا رحمة يا صاحب المواهب هارب جيت متيار يا رفيع درجات شزاري ما قمضي يا ولي الأولياء راتشدور حضرة الله يا ربي صل على خلقة خير يستخدم أهل البيت الله أصحاب زبي قل صدق زنجي خالا فونازدا خدم صلاة فونازدا خسكونيش ريتولل نيجر أستار زبازدار زنجي خالا فونازدا خدم صلاة فونازدا خسكونيش ريتولل نيجر أستار زبازدار قساوت برها رب ديرك چوريزي چوخيزا بحبيب درو فايزا ثلوثلم ثليك الأخلاق ازدادون روحون ثليزي ريتاها چرخال دا شرع ثلرقصا شامل إمام سول دولة الداسا درقو أمتا ثلوتو فاقر هوغين فيسقوني فاقاتو أسرت أعيني تديرك أوليجي نور المعرفة مشايخ زبازو أدب الكويزي الله دوت سامن ثينيجكي نزداغو كامل باعتقاد رزقي تنهابون هزو نظرة الدانيج دائم هاري نفس الأمارة تذكر ديرو سارو كانت إزاري الله حقيقة الدي حق بنقطة جيزي هنر علاري عونو يثورق صدرو في بيت إرهان روح البن بيكي دلبق باكي يودي انتي زرقون روغل نيجي دا قرحة نكو بسيجي انزو بوروتين دو موت بيكي يلدا سامحروم هاروغي هابون باجارو لبتاعت جيهجين تسكروها غفور غفور وديدا دور لغوك إن الدرزي أو فقير رزوان الأكبر كن وخيزا ومتي خلقة خيري يودر حبيبا صل أمة الدغرتي غفران عيلة علامة سلطان أوارقواتي رزوان الأكبر نيهبقي عمبوغو جلب عدر شار القسم كولارب قوم طلب هابوني الجيرة هزوغن بوخي كن صحبة هابوني هداية النور ريك إتلي ما نسل صوبل صلتون شاقي آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحر المولين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي
خبوغو عدد بيتنا روبخ أبو ربك الله توشي وكراويلا إيغو وسقي عبيرا بوتي ملقينا خيتوم هيوشي قويا لقيتورون قدر أودي شانيلا شانيلا زي سبيتي زي بوتي هون كببانيلا باشدها بولكي يسقو ابكو ضغبو سانيلا اسبيتا قوت خادو خيري يوتها يسون بيتيرا شوشب قراس ناقي فترابيلا تابا شلقو تسوراس كي يسقو بوسن خادو بتو ناقي فترولا أسنك أشرانيلا كي قوتي زيبوكيلا قودي يسأبونيلا أدبتي بوكينيلا إيتينا وشرانيلا إيتينا سيكونيا سبب قرص دويتيني دوي شرب قولب قوما ديتي أبو ربيلا صوت وقبوت سيما قودي أسيتاني لا رسول صوت ببقو نسهيتي نسكوني لا هرقو محيل الديقو دوبوت سيما لقيت شورون حول رب شاخو عدين قوة خوت راريلا سيقي خيري يا حبيب ما تتبي كراميلا حكمه سيبيتون حوزي قرد راويلا رسول سيا محروم ذهبت في شعرات وأسرت عليها دنيا أبو ربيلا يرسل سدوتسا رسا بشرب دنيا دو يهبكي شتيلا شافعك أشراويلا شعارات القدر رسل شينا قديدي دور والصالة جيبتون تقوى جيبتانيلا بإرهان سهل داخل دنيا الآخرة تلدى تالح سيتونيلا حبيب سابونيلا في جارة خوصة محروم بساعة ورجانيلا ورجال وقوة سسوق وقنجل أراريلا جندل شلقو جوهتهم جوقو يولغ عدين دوصل مؤنة تلدغوك دائم خطراريلا خالد أصحاب سقيتين جندل تغرد جانب تاها ياسو بطروراس ثم بوك أراب البوغو إيشل بركة تندخون كابورا زوتا دربوك إذا قوكو ناريلا إسأبي بيتنا زوجي دل أصحاب زكي بركة خيروكيني بطول الإسورة تتقر قلاء رسول حرمتها بمكي بركة جيد الشولي وشافيني خلوقتو بإذنه استصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما بأبديا صلوات الله خلق شرق خيريا نور حبيب أحمدنا يا ربي برتنا به حبيب الصخب قيرونه إن المحل صلى مولاكم يا ربي رزقي جودي حبيب
رسول شفاعات هبني جل مجلس الله دندي خير شنازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببيتها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ogo yazu maliki mukashu fatah kamil habini jildu di mahabbat maqbuli yabi man rakal digitun salda qiyam sayat musaraz dago bichde Ersinha bikarim Allah dasho karamat tokal awliya azol irshada shiqwa sikine habe sarbetina sayyid nijer awara Allah munviki zematoshun have Resul sunnat kural sadat azdasho سعادة نصيب بقوم شترتشي روحاني وإيس الأوراد دشون الله شتهاري ولاية لي إيس الأدب تون الخديد مشون كل الطور زاري مرير زابزون مقام تظهر أحمد الوري الله دوت حبيب وخليفة يسير خلات العمرك نشتوري تزير رحمن دوي بوغو تحية إكرام كتاب الشكر كيسنا سيامين رسول شريطون وقهار رقش الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها سألهم خزنتها فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور آمنتم من في السماء فإذا هي تمور أن يرسلون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل تو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين وإنما أنا نذير مبين قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي قوتي قايجي هبطوبالب قدير الصورة كتلان خلق الله هذا هبون هذا محمد بن عبد الله أحنا هسي كرين طرسل كتاك روخل أبون خاخزي هو شوارسل سعادة كباركنا بترهن الله است حنچاز هاري هبونا هو محمد كيخزي نجا إذن تليلان رات الدا بوغبشينا بتليك أبت أوك أب نعمات تلون أهاي خدمتل نج حضور الرجلان نجتسا دنيا لشول مشرق والمغرب الده شوزه هون خيخلين خحنك أزجي هرنا هسي تربيتل مستحق النجروجين نجتسا خيخليلان ملكسا بيجيشانا كينز دغو قديراس قد أجريت ذلك على يد حليمة السعدية ين أبونا أحمد الإبل حليمة يك إن بيتون خل هزو
واجون مطلت سوتشياس حليمة الكوركونا راكعن خاحة باتسادا بوتسو عن جبه إنا عرول رعالد ياتشون هكيلان أبونا هنس سالين هكانا راك قجت أسا أنا دون ثالارش دودايان رجل هلدك أثانا ثالارين جواب هابون شيو داي وغوين كانا شيو منين هكيلالد رجولاس جواب لنا دوتسا شباب حالاسوت الحمد لله أبون الله السحابول رتس بوغيلان بيتسانا تنجي دوي مكايالدا عتيدا برزق بوغين بوس خخكو آيلان روخ الهيلي باركانا هابدورغو شأنو حلقي باشكو تيان منسلنا مطلدا سحاليمات هب ساعتات يهانا هقرب عور كينيجي كاراندا رخباتانا كينال نيجي روتشاباز عجائب لهابونا هلدا خدوي على الخودة عرشين خيط ألاب هابون روتشابازو قوقاقون حاليمات كي يكخنا أولا قلدا روك أغو بخولا روتشيا سول روتشاباز دا راعراب هرات أحم باجانا هاونا مكايل دا باراكات هرزايا واس هيو خاخيز شوارت لك وداب روخل بوغيلان روكورت أدروسانا روساباز دا بيتسانا بركات بوغي واساس دا كينازوغو قاسكانا مكايل دا جال أننا إلغون صدق حماغون حاليمات كي يكخنا حموز دا غورت بشونغو هب حلاق أبوك إنال قابيلا يالدا سجي ناك كولا يك أنا وك إنش أباك ألدسان توشي واكون واج أنا ناك كيزة شوغيان حمال دا تلابنا حبيبا سو مرزعات مكال دا خخ شوزي خخليدو تسحبيان أهاب أمروغي هابونا هالمال خيجي ناك خطون حماد سبك أنت أنا حليمات مغالدا قون شو عدين بتلان كنا روتشابي رازع تخون مكايل دا خوادنا محمد حبيب الله كينازغو ناكج أنا ناكا إمن هج بستالا يتيم استحسان خيرغو شولاريلان شيال بيكرو هابونا بچدال عدمازه مسكينة يجين أبون مرزعات لون هايزه حليمات كي يطلجو حليمات خود إزي عن كينالغو جيروتشابي خاخيزه ثيمالغي شون مرادال دراكنا مراد جيت أوبايج أوغوت أد يوسين زحمالون حليمات رازعت إخون سورس دولا يك أنا عبد المطلب دانجوان رازعغو هجش أبون هست حليمات تساهيق أباك هابونا هس يتيم وجين أبون روتشابات صغرت تراو غلام وجيلان أبون حق أبراعي بيتسانا حليمات أق يوخنا عمرغو رازيلهنا عبد المطلب تسا دورت سرشيبان هيقنا سعدية زول حليمات دوني جيلان بيتسانا تنجي عبد المطلب جوغو رازيلهنا سعيدة وحليمة كيابغو راعية سوت عز الأبد بوغيلان روخل داك أثانا كيازولغو راكتلان راعي تصادق كان تنجي يachون حليمة روقويت لوهنا يونا رازع جندا ويخنا هايباتها واسواتنا هسوك كرينال دات أد كورغي لون يالهنا هيمولاغو حبيباس كيابغو براهنا براز داسان باكخراب نورال دنيال غوانغانا خوارانا باب كرنتلون حبيب خاخي زاونا خدوب كوعباب تلدال هلد إنكار هابونا أمغو خال هابون بيخي حبيب سول كرامات كراندا جي وك أغو عمالا سلوت ريت أكلي راكتال واتس زمرات وك أون هسوت راشتلي هابي هاب معجزات عن هجيش رازيع سول حق أسلوت هادي نو حبيب سول أمت نتلوغ سول أمرو الدا ناكريتلون بيت